بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم جميعا في اللقاء الاخير ديالنا في هذا التكوين، واللي وصلنا وقفنا في النقطه ديال لا فورماسيون ديال البيرسونيل. تنشكر ربي اسمكم جميعا الدكتور سيدي امل بن حفظه الله على الوقت ديالو وعلى الجهد اللي كيدير معنا. فان شاء الله اليوم الحصه الاخيره ان شاء الله تعالى في التكوين ديال تدبير الموارد البشريه اللي كينظموا يعني مركز رفق للبحث العلمي. اذا اعطي الكلمه للدكتور. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا إن شاء الله نتابع كما ذكر أخي وصديقي الأستاذ الغزيل اللقاء الأخير. اللقاء الأخير تكون شوية عاطفي، لكن أن تكون الأمور العاطفية ربما الأخير. ونتكلم على جانب اللي هو من الجوانب المهمة والأساسية في عملية تدبير الموارد البشرية، وهو لا فورماسيون دو بيرسونيل. Alors نتكلم على مجموعة من الأشياء، وكما ذكرت وأؤكد عليه دائما، أنتم تشوفوا من خلال العرض أنه غنلقاو واحد الفارق، واحد ليكار ما بين الشيء اللي خصو يدار وما بين الواقع اللي حنا تنعيشو. أن بزاف الناس يتكلموا على فورماسيون، ممكن نقول لكم بأنه بزاف الناس يتكلموا على فورماسيون ما تعرفوش شنو لا فورماسيون. فكان اللي تيظن بأن لا فورماسيون هي هز التليفون عيط لواحد السيد يقول له خليك جي لنا واحد الموضوع شي ملتقى، شنو رايكم نديرو هذا العنوان زوين، نبدلو هذه الكلمه نزيدو هذه الكلمه ونحطو كذا. التكوين ماشي هذا هو هذا ابدا. فاحنا نشوفوا الفلسفه اللي تتحكم التكوين، ومتى يكون التكوين ناجع ومؤدي للغايه. Alors, comme دخل afin que l'entreprise soit en mesure de répondre constamment aux besoins de son environnement externe, tout en faisant face aux défis internes et externes. Alors, l'entreprise, ماذا نقولوا هنا l'entreprise بحال اللي قلنا هي كل منظمة. هذه المنظمات يمكن لها تكون جمعيات، يمكن لها تكون مؤسسة ديال الدولة، مدرسات، يمكن لها تكون شركة، يمكن لها تكون أي حاجة. هذه المنظمة هذه تشتغل في واحد المحيط، وهي تلبي حاجة ديال واحد المحيط، يا إما تنتج منتوج إذا كانت شركة ولا شي حاجة، أو تقدم خدمات مثل الجمعيات، ومثل بعض الجمعيات كذلك بعض الشركات التي تقدم خدمات للناس. هذه حاجات الناس تتغير باستمرار، فبالتالي هذه الخدمات أو هذه المنتجات ستتغير كذلك بحسب الطلب اللي كاين. وفي تحديات لأنك ماشي بوحدك في السوق، ولأنك الأشياء عرفت تعقيدات معينة اللي هي كثيرة، وبالتالي ما بقيتيش بوحدك باش تقول هذه المادة نعطيها لكم وهي الوحيدة اللي كاينة في السوق. لا، في غيرك كذلك يقدم أشياء كثيرة جدا. فإذا للقدرة على فعل ذلك نحتاج إلى التكوين، إلى تكوين الناس ديال هذه المنظمة. بل أكثر من ذلك، elle doit adopter une politique de formation continue à destination de son personnel. يعني لابد من يكون عندنا سياسة ديال التكوين المستمر. علاش؟ pour qu'ils actualisent leurs connaissances et leurs qualifications. لأن لابد من تحيين المعارف. المعارف خصها لا ميز اجور، كذلك لي كاليفيكاسيون. نتكلم بعد على compétences qualification، داكور، pour qu'ils mettent à jour les qualifications ديالهم. ممكن اليوم نكون كاليفي باش ندير واحد القضيه، غدا ما نبقاش كاليفي باش نديرها. En élaborant ce qu'on appelle des actions de formation et en les réalisant. يعني تدير واحد العمليه تكوين تنبلوهم وتنجزوهم، وهادو كلهم خصهم يدخلوا تحت ما يسمى un plan de formation. Alors bien sûr, en faisant cela,
l'entreprise investit sur ses ressources humaines. La formation, c'est un investissement. لأنك تبغي دير واحد التكوين خصك تخلص عليه بشكل مباشر، يعني تشوف ان كابيني اللي غيدير لك لا فورماسيون او اون بيرسون ولا شي حاجه تخلصها. لكن فيه واحد ان اوتر انفستيسمون، هو انه في هذاك الوقت اللي تيكون هذوك الناس ديال المنظمه او ديال الشركه مثلا او ديال مؤسسه الدوله تيكونوا اون فورماسيون، راهم تيتخلصوا في نفس الوقت ولكن ما تيخدمش. فبالتالي سي ان انفستيسمون سوبليمونتير اللي تيكون اون بليس ديال لو كو. دونك il y a un coût. Avec face à une formation, il y a un coût. Très bien. Mais il y a un retour sur investissement. L'investissement يديرنا غتندخلوا أكثر منه المفروض. هذا إلا درنا الخدمة كما ينبغي. À travers le développement des compétences et l'accroissement de leur productivité. Les compétences ديال الناس تيتزادوا، تيولي عندهم de nouvelles compétences، كفاءات جديدة. Et la productivité ديالهم تزيد، المردود ديالهم تزيد. داكور؟ وبالتالي هذا كله ترجع بفائده ماديه على لونتربريز، بالاضافه انهم هما تيشعروا تيقويوا ذاك الشعور الانتماء ديالهم للمؤسسه. Très bien. Les objectifs de la formation. La formation est fortement liée, d'accord, aux orientations de l'entreprise. يعني هنا نتابعوا مزيان، الفورماسيون ما تجيش دير هكاك وحدها، وانما خصنا نشوفوا التوجهات ديال لونتربريز فين غاديه. وإلا عقلتوا تكلمنا في الاول على لا بلانيفيكاسيون، على لا جيستيون بريفيزيونيل، وفي داخل لا جيستيون تنشوفوا حنا الاهداف المستقبليه ديال لونتربريز، التوجهات ديالها شنو باغيه دير هذه المنظمه دي مانيير جينيرال. جيد. Et donc, la formation, c'est un élément qui va contribuer à la réalisation des objectifs de l'entreprise. Mais j'y vois bien sûr. Voilà qui va contribuer. Qui fait? D'abord, par des apports de solutions à la planification stratégique et la concrétisation de la mission donc, apport de solutions à la planification stratégique et la concrétisation de la mission de l'entreprise. C'est-à-dire, إلا حنا الأهداف هذيك المستقبلية تطلب منا واحد العناصر بواحد المستوى ديال الكفاءات معين، فحنا إذن غادي خصنا نجيبوا كفاءات جديدة، أو هذوك الكفاءات اللي عندنا خصنا نقبطوا ذاك الناس وننميوا الكفاءات ديالهم. إذن فأنا عارف بالضبط شنو هو نوع التكوين، نوع لا فورماسيون اللي غادي ندير. Augmentation de l'efficacité et de l'efficience de l'entreprise. بمعنى أن l'entreprise بحكم أنه الناس ولا عندهم كفاءة أكثر وعندهم الكفاءة المطلوبة اللي احنا محتاجين بها، تولوا plus efficace, plus efficient. Alors efficient، الفرق مع l'efficacité هو أن l'efficient تندخلوا فيها لو كو. يعني الافيكاسيتي هو الفعاليه. انا باش نكون فعال يمكن لي نجي وندير لك نجز لك واحد الشيء اللي هو استعصى على الجميع، ولكن تكلفته مثلا يمكن تكون ب1000 درهم. الفاعليه هي انني انجز هذا لكن بتكلفه اقل. L'accroissement des connaissances et des habilités des salariés à tous les niveaux d'entreprise. Très bien. Donc déjà, on va augmenter les habilités et les connaissances. Et le dernier objectif, c'est la valorisation du potentiel des salariés dans leur adaptation au travail. Quand il y a des changements technologiques, pour accompagner les changements technologiques, nous allons former الناس. Donc le potentiel ديالهم غادي يطلع، قدرات إمكانيات ديالهم غادي تزاد، d'accord. وبالتالي غادي يقدروا على انهم يتلائموا مع ظروف العمل الجديده اللي غادي تكون، وهذا غيساعدهم في المستقبل من بعد في لو ديفلوبمون دو كارير ديالهم.
عندنا بعض الكلمات الأساسية اللي هي la notion de compétence et la notion de processus. compétence الكفاءة. processus هو المسار. أنا تسميه المسار، يعني في ترجمات أخرى لكن نفضل المسار. Alors, une compétence, on a déjà allé بالتفصيل, d'accord? Mais c'est la capacité à combiner et à utiliser les connaissances et les savoir-faire pour maîtriser des situations professionnelles afin d'obtenir des résultats attendus. Alors, en fait, غنلاحظوا من بعد غنشوفوها بالتفصيل ان لا كومبيتونس فيها بزاف د الحوايج. الان هذيك تحريك هذه الاشياء مجتمعه مع بعضها البعض، يعني الدوزاج ديالها هذه غندير منها 30%، هذه 20%، هذه 10%، هذه كذا. هذاك الدوزاج، هذيك الخلطه اللي غادي ندير هي اللي تعطيني لا كومبيتونس. وبالتالي تلاحظوا انه مثلا تيجيك واحد تيقول لك انا تنعرف ندير هذه، اي ولكن هذيك بوحدها ما تكفيش باش دير لا كومبيتونس. يعني مثال، انا بغيت تولي شيف سيرفيس، مزيان تولي شيف سيرفيس، غادي يقول لك انا تنميتريزي الدومين ديالي، مزيان، لكن ميتريزي الدومين ماشي هو لا كومبيتونس كومبليت. لا كومبيتونس باش c'est-à-dire qui vous permet de gérer un service تخص la maîtrise technique, mais il faut autre chose. Il faut être bon dans la gestion des hommes et des femmes. Il faut être bon en communication, il faut être bon en stratégie, il faut être bon dans la gestion des conflits, dans la gestion des problèmes, dans la gestion des crises. Tout ça, c'est un tout اللي تيخص. دونك انت الا كان عندك يعني كفاءه، يعني une qualification بوحدها ما تكفيش، خص يكون عندك لونسومبل باش يمكن لك تقوم بالعمل. وغنرجع لهذا الشيء شويه. La formation, c'est aussi un processus. Donc, j'ai la notion de processus. بمعنى بحال اللي قلت لكم في البدايه، لا فورماسيون ماشي هي التليفون عيط وقول انا بغيت ندير فورماسيون، وانما هي مسار عنده بدايه تيدوز بواحد المجموعه من المراحل حتى توصل للنهايه ديالو. وحنا غنشوفوا هذه المراحل كامله، غنشوفوها من زاويتين ان شاء الله بحول. Très bien. Qu'est-ce qu'on attend d'une formation? On attend d'une formation qu'elle développe des capacités utiles dans des situations diverses en dehors du contexte de formation. هذه مهمة جدا. يعني أنا غنشد واحد غادي نكونو في إكسل، ماذا أنتظر منه؟ ما تنتظرش منه أنه lors de la formation يعرف يفتح لي إكسل ويصاوب ان تابلو كروزي ديناميك ايتترا. لا، انا خصني لما يرجع للخدمه اي بارابول داكشي اللي تيتعطاه هو في اكسل يولي قادر انه يديرو، ما يبقاش يقول لهم انا ما تنعرفش. فاذا لما تنفورمي الانسان ما تنفورميش فقط لهذاك الوقت ديال لا فورماسيون، تنفورمي باش يولي مؤهل خارج لو كونتكست لا ما بعد لا فورماسيون. سينون لا فورماسيون ما عندها حتى شي معنى. مزيان. اذا في هذه القضيه هذه خصنا نشوف واحد المقاربه، اين ابروش كي تيان كونت دي سيتوياسيون مولتيبل. داكور، بمعنى انني لما نكون تندير البروغرام دو فورماسيون ديالي ما خصنيش نفكر فقط ان الناس يفهموا في هذاك الوقت اللي انا فيه. تخص الناس يكونوا قادرين انهم ياخذوا ذاك الماده، ياخذوا داك الشيء اللي تعلموه، ويكون عندهم القدره انهم ينزلوه ويطبقوه في الواقع ديالهم عندما ينتهي التكوين. والا التكوين ما دارش خدمته، ما كانش تكوين فعال. وهذا سيدعو من بعد انه لما تكلمت على ان التكوين مسار، انه الوقت اللي احنا تنعرفوا بالضبط شنو بغينا وعارفين بالضبط فين باغيين نوصلوا، في هذه الحاله تيكون عندنا القدره اننا نشارك بجوج الاشياء اللي هي اساسيه. اولا تنشاركوا في البروغرام دو فورماسيون نفسه، بمعنى ان تنشوف واش البروغرام ملائم للناس ديالي ولا لا، بدون ما ندخل في لي ديتاي. يعني واش يتناول المحاور اللي انا بغيتها، وفي اختيار لانيماتور اللي غادي يدير لي لا فورماسيون واش عنده الكفاءه اللازمه
باش يكون هذوك الناس ويكونوا قادرين على انهم ينتجون ما تعلموه خارج اطار التكوين فيما بعد. ومع كامل الاسف يمكن نقول لكم فوق 90% ديال التكوينات اللي شفت واللي دازت قدامي يعني هاد جوج العناصر مفقودين. بمعنى انه تيجي هذاك اللي تيدير هو اللي تيحط البروغرام كامل والناس تتفرج فيه يعني ولا يعني قد لا يستجيب في الاخير، ولكن المهم هو دار التكوين ودار القضيه بسلام. هاد لابروش اسمحوا لي تنتوقف بعض المرات تيكون دي تيكون تنتبع لي كونفرساسيون بور فوا واش عندها علاقه بداك الشيء تندير. الصوت كاين شي مشكل الصوت استاذ الغزيل؟ لا لا، المشكل غير عندهم هما فقط، اما حنا كنسمعوك مزيان. مزيان. اذا ها انتم وصلكم الخبر، الصوت مسموع، جزاكم الله خير. مزيان، انا تنتبع هكا وهكا باش نبقاو غاديين مع بعضنا مزيان. هذا الشيء تيطلبنا اننا يكون عندنا واحد المقاربه بالكفاءات. اكيد على انكم سمعتوا بها، واكيد على انكم يعني كاين اللي دار فيكم في هذه فورماسيون ودار فيها كذا، مي سي نابروش بار كومبيتونس. اوكي، وان كان يعني في هذه لي زابروش ما خصناش نفهموا بانه ما كاينش اون ابروش اللي هي ما اسمى ما بين قوسين ملائكيه، يعني كومبليت توتال تاخذ بعين الاعتبار كل شيء. لا، لابد لي زابروش فيهم جانب ايجابي وفيهم جانب سلبي ناقص، فبالتالي تختار ما هو افضل في اللحظه اللي انت فيها وفي الظروف اللي انت فيها. بيان. الوغ كاين واحد لانونسيون مهمه وهو الحاجه الى التكوين، لو بوزوان دو فورماسيون. سي كوا ان بوزوان دو فورماسيون؟ باش نعرفوا بالضبط، un besoin de formation est toujours défini par l'écart qui existe entre les capacités exigées par certaines situations et les capacités réelles ou actuelles d'une personne. Alors, غنرجع للإكزومبل ديال اكسل. حنا في المنظمه ديالنا تنستعملوا اكسل، تنستعملوه ماشي في النيفو ديبيتون وانما في النيفو 2 ولا في النيفو 3. ومن الاشياء اللي خصو يعرف يدير، يعرف يصوب دي طابلو، يعرف يدير دي كالكول، يعني دي كولون اللي تيتكالكولاو اوتوماتيكمون، داكور، دي طابلو كروزي ديناميك مثلا. مجموعه من الاشياء تنحددها، 1 2 3 4. هذيك الاشياء اللي انا تنحددها هما لي كاباسيتي اكزيجي بار سيغتين سيتوياسيون. دونك تنقول هاد الناس اللي خدامين اللي تيخدموا باكسل خصهم يعرفوا يديروا هاد الاشياء. ومن بعد تنشوف هادوك الناس اللي تندوي عليهم اشنو تيعرفوا الان يديروا. كاين فيهم اللي ما يعرفش يستعمل اكسل، كاين اللي يلاه تيحل اكسل وتيصاوب طابلو عادي اتسيتيرا، كاين اللي باقي ما تيصاوب شويه كالكو طابلو ولكن ما تيعرفش يدير لي فورميل اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك تنشوف شنو هذاك ليكار ما بين الشيء اللي هو مطلوب والشيء اللي هو كاين، هو اللي يعطيني البوزوان فورماسيون. اذا انا لما تنبغي ندير تكوين، الا ما درتش هذه العمليه احتمال كبير ان التكوين ما يعطيش النتائج ديالو، معنى انه الناس غيتعلموا حوايج زوينين ربما ولكن اللي ما غاديش يخدموا بهم من بعد. اذا بالنسبه لي انا كمنظمه لم انجح في عمليه التكوين، رغم ان التكوين كان زوين والغداء كانت زوينه والمؤطر كان ظريف وكل شيء، او المؤطره كانوا ظريفين وكذا، ولكن النتيجه ما وصلناش لها. نعطيكم بور لا نوسيون دو كومبيتونس باش ندخلوا ليها شويه. غادي نعطيكم ان اكزومبل بيان سور ريال، نعطيكم ان اكزومبل. الو في ناس عفوا
في ناس تيميزوا ما بين لا كومبيتونس او عفوا يكونفوند، يعني يعتقدون بانه لا كونيسونس هي لا كومبيتونس، المعرفه هي الكفاءه. المعرفه جزء من الكفاءه وليست الكفاءه. في يوم من الايام 1787 في استاذ الرياضيات سميتو بوتنر عطى واحد التحدي للتلاميذ ديالو، قال لهم تحسبوا لي 1 زائد 2 زائد 3 الى ان تصلوا الى 100. طبعا الدراري بداو يديروا لي كالكول العادي، 1 زائد 2 3 زائد 3 6 زائد 4 10 وهي غاديه بحال هكا. لكن بشكل سريع واحد سجل في لاردواز ديالو لان هي كان باش يخدموا 5050 وراه الاستاذ، وطبعا كانت صحيحه. السؤال كيف وصل لها بسرعه؟ هذا التلميذ شاف بان 1 زائد 100 هي 101، 2 زائد 99 101، 3 زائد 98 101 الى اخره، وحسب العدد المرات جاتو 50، ضربها في 101 اعطاته 5050. هذا الطفل هو اللي تتعرفوا وتتخدموا بالفورمول ديالو بكل شيء ديالو، سي غوس. الو الذي ميز غوس عن باقي التلاميذ الاخرين عفوا، سي لا ميثود كي لا يوتيليزي، الطريقه اللي وصل بها باش يوصل للنتيجه. يعني التلاميذ كلهم كان ممكن يوصلوا، لكن غياخذوا وقت طويل باش يوصلوا، وممكن يغلطوا في الطريق، لان فيه طرق متعدده باش تحسبها، لكن واخده افضل طريقه واسرع طريقه واضمن طريقه باش نوصلوا للنتيجه. هذه هي الكفاءه. دونك الكفاءه ce n'est pas uniquement la connaissance, ce n'est pas uniquement le savoir-faire، هي مجموعه من الاشياء مع بعض البعض اللي عطينا الكفاءه. دونك لا ديفينيسيون دو لا كومبيتونس سي كيلكو شوز دو كومبلكس. وإلا رجعتوا للانترنت ومشيتوا قريتوا في الكتابات، يعني وعندنا واحد الكتاب غليظ يعني على لا نوسيون دو كومبيتونس ديال واحد سميتو لو بوتوف اللي هو متخصص في هذا المجال هذا. يعني في الاخير تجد دي ديفينيسيون بزاف ديال لكن هذه الديفينيسيون هي فقط للمقاربه. فهنا حاولت انني نعطيكم une approche ديال لا كومبيتونس، une définition de la compétence اللي تكون بسيطه في نفس الوقت ومفهومه وعمليه ممكن نخدموا بها. Donc si on veut définir la compétence, c'est la capacité à résoudre les problèmes dans un contexte donné. انتبهوا معايا مزيان لان هذه لا ديفينيسيون وان كانت في السطر لكنها مهمه ومركزه. مزيان. La compétence ne concerne pas seulement la résolution de problèmes, mais la manière avec laquelle ils ont été résolus. يعني أنت لما تكون نزاع معين على المستوى الدولي ولا على المستوى كذا، وتدخل واحد الجهة أو واحد الشخص باش يتوسط في حل النزاع، ممكن يتحل النزاع بعدة طرق، يعني منه أولا نهجموا على الدولة ونفضيوا معها وما بقاش عندنا النزاع. ولكن هذه ماشي هي الكفاءة. الكفاءة هي تحل المشكلة بطريقة معينة اللي هي أفضل طريقة للوصول للحل. الأمر الآخر، إذن عندنا لا كومبيتونس سي لا مانيير. الأمر الآخر، لا كومبيتونس n'est pas seulement ce qu'on fait et ce qu'on réalise, mais comment on le fait et avec une méthode satisfaisante. هنا يعني باش نزيدوا نأكدوا على داك الشيء اللي قلنا في الأول، la manière c'est comment on le fait mais avec une méthode satisfaisante. C'est que la méthode الطريقة اللي خصنا نديروا بها خصها تكون
مرضية لنا، تكون إيجابية، تكون سلبية. بمعنى آخر، il n'y a pas une seule manière pour qu'une personne soit compétente pour résoudre un problème ou pour réaliser un projet. يعني يمكن يجيو جوج ناس يحلوا لنا المشكل بطريقتين مختلفتين وبجوجهم يكونوا كومبيتون. آخر نقطة اللي هي مهمة، la compétence est celle qui sait comment réagir pour résoudre un problème ou pour réaliser un projet dans un contexte donné. بمعنى أن la compétence elle n'est pas يعني ما هياش absolue. Non, la compétence مرتبطة بالcontexte. يعني ممكن واحد اللعاب يكون مزيان في واحد الفرقة يكون هو النجم ويجي الفرقة واحدة أخرى ما يبقاش يبان. ممكن واحد الإنسان يكون شيف سيرفيس ممتاز في واحد المؤسسة ويأتي المؤسسة أخرى ويصبح كادر عادي. علاش؟ لأن لا كومبيتونس مرتبطة بالكونتكست اللي أنت فيه. إلا حيدت الكونتكست تحيد لا كومبيتونس إلا أن تثبت في الكونتكست الآخر. إذن il y a ce qu'on appelle le savoir agir. La compétence émerge à partir d'une ou plusieurs activités. D'accord? De ce fait, elle dépasse la qualification qui se limite aux gestes professionnels. Une compétence peut contenir plusieurs qualifications. هل قلت لكم يعني ممكن الإنسان يكون عنده مهارات متعددة اللي تعطيه لا كومبيتونس بحال شيف سيرفيس مثلا عنده يميتريز لا بارتي تكنيك، هذه مهارة معينة، لكن هل المهارة هذه كافية باش تجعلو يجيري مزيان لو سيرفيس؟ لا، فهو يحتاج المعرفة بالمانجمنت لأنه اون بليس دو سون ترافاي تكنيك تيولي يدير ان ترافاي دو جيستيون، خصو يفهم شو معنى لا جيستيون، خصو يكون عنده القدرة أنه يجيري دي زوم ودي فام بحال اللي قلت لأن أعيد باش نثبتوا الأمور، خصو يكون عنده القدرة على أنه يموتيفي اون ايكيب، يفهم شو معنى ان ليدر القائد، يعرف كيفاش يريزو كيفاش يتواصل مع الآخرين لا كوميونيكاسيون، كيفاش يكون عينه دائما على الأهداف اللي خصها تحقق، وبالتالي يعرف كيفاش يحرك الناس باش يوصلوا للهدف لأنه هو القائد، خصو يعرف يجري لي كونفلي إلا كانوا، لا جيستيون دو طون، لا جيستيون دي بريوريتي، هادشي كله خصو يعرفو باش يمكن له يمارس يعني المهمة ديالو ديال شيف سيرفيس. هادو كلهم إلا جمعتيهم تعطيه هذيك لا كومبيتونس qui lui permet de gérer un service ou de gérer une division. Mais donc, une compétence, ممكن يكون فيها plusieurs qualifications. إلا كانت شي حاجة ماشي هذيك وقفوني. تنشوف هنا دائما واش كاين شي أسئلة أو شي حاجة. كان في سؤال: هل للتكوين أهمية في تدبير الموارد البشرية أم يمكن الاستغناء عنه؟ من خلال هذا الشيء اللي قلت لكم لا يمكن الاستغناء عنه. ربما السؤال طرح في الأول أنا ما تبعتش مزيان هاد لي كونفرساسيون، لكن تيبان من خلال الأشياء اللي تنقول لكم أن التكوين لا يمكن الاستغناء عنه. إلا ما كونتيش ما غاديش يمكن لك توصل ولا تخدم. إذن لو سافوار اجير تكلمنا عليه. ثانيا لو كونتكست دوني. La compétence est toujours liée à un contexte donné. C'est donc un savoir agir sous contrainte et dans un contexte donné. على سبيل المثال هناك ناس متخصصين في لا جيستيون دي كونفلي على المستوى العالمي. يعني لما تكون مؤسسة كبيرة معروفة
وتدير أموال كثيرة وتكون حساسة بحال المؤسسة ديال الكهرباء أو مؤسسة الماء أو كذا، وتيكون في إضراب، يعني العمال كلهم أضربوا، الإدارة يعني ما وصلتش لاتفاق معهم عبر النقابات وداك الشيء، تعيطوا لي سكون ابل ان ميدياتور، وسيط. هذاك الميدياتور لما تيجي هو انسان بعد اللي ما تيدخلش من الباب، هو لانه تينقص الحيط وتيدوز لان كلشي مسدود، ما عندوش مشكل. وانسان اللي عنده القدره انه تعرف كيفاش يفاوض، تعرف كيفاش يناقش الناس، وعاده تيكون انسان محترم من طرف الجميع، يعني مقدر من طرف الجميع، فحتى ذاك المضربين يقبلون به، لان حتى ذاك المضربين عارفين بان ذاك الطلبات ديالو ما تقبلش 100%، ولكن تيقول لك مع هذا السيد هذا يمكننا نوصلوا واحد 60% ولا 70% ولا 55%. وكاين ناس متخصصين يعني لاداره هذه الازمه، تيدخل في تفاوض، تيمشي للاداره تيجلس معهم تيقول لهم اعطوني السيناريو الاول، السيناريو الثاني، السيناريو الثالث، داكور، ما تعطونيش سيناريو واحد، يقولوا لي هذه يمكن نهبط فين، هذه ممكن نهود فين، هذه ممكن نهود فين، هذا اخر كلام عندكم. تعطيو داك الشيء، تيمشي عند الاخرين تيسمعوا وتبدا معاهم، تيقول لهم بون بغيتيو هذه ها اللي عندكم، تحتاج ما غاديش يعطيوكم. الان فكروا مع راسكم، وغالبا تينجحوا هاد الناس في عملهم، ولكن هادو الناس متخصصين، تيتخلص تيمشي بحاله. اما هذا ما تيكونش عنده القدره انه يجيري امور ديال كل نهار، لا ما تعرفش هذا. هناك نقطتين رئيسيتين. الاول، هناك ما يسمى بلا فولونتي داجير. اسمح لي نشوف لا كونفرساسيون. Tout le monde est un génie, mais si on juge un poisson se grimper sur un arbre, il passera sa vie à croire qu'il est stupide. Albert Einstein. Est-ce que... Non, c'est ce que vous voulez dire par la compétence dans un contexte donné. يعني اشو انا نقول لك بان اينشتاين تيقول لك ما كاينش انسان غبي، هو تيقول لك تيتكلم لك على الكونتكست، تيقول لك الا ما عرفش يدير هذه يعرف يدير هذه. علاش؟ لان اينشتاين عانى من نظام التعليم على سبيل المثال اللي كان غادي يقتلوه. فهو تيقول لك بنظر الناس وبنظر هذاك التويو اللي داروا باش يدوزوا فيه الناس اللي هو ديال التعليم، تيصنفوا فيه هذا غبي وهذا ماشي غبي، هذا تيفهم وهذا ما تيفهمش. في حين تيقول لك على انه هذاك التويو كله عوج من الاول، فالديفو في التويو ماشي الديفو في لا بيرسون. فالانسان يعني نعرفوا ان في حديث النبي صلى الله عليه وسلم ان لم تخنني الذاكره كل ميسر لما خلق له. فالله سبحانه وتعالى خلق الناس متفاوتين وكل واحد يسر لامر، وكاين اللي تيكون في هذا المجال مزيان وكاين اللي يكون في هذا المجال ناقص، لكن الله سبحانه وتعالى لم يظلم احدا، فبالتالي كل واحد ميسر لما خلق له. الان لا نوسيون دو جيني il faut définir c'est quoi un génie، يعني لان ربما بعض الاحيان تيقول لك هذا سي ان جيني، ما عرفتش واش واحد تيحفظ بزاف سي ان جيني، واش واحد كذا، on sait pas. يعني c'est une question qui mérite réflexion يعني على كل حال. mais quand je dis le contexte je dis بانه الظروف اللي تشتغل فيها الان، انت تشتغل في واحد البيئه معينه، تشتغل وفق واحد الاهداف معينين مع ناس معينين بقدرات معينه باهداف معينه بعقليه معينه بنظام قيم معين. اوكي يمكن لك تخدم مزيان. الان هز هذا الشخص ديه لواحد البيئه مختلفه بقيم مختلفه بعادات وتقاليد مختلفه نظام ديال العمل اللي هو مختلف. يعني مثلا غادي يبان لي واحد نقول هذا الاخوه ليزانفورماتيسيين يسمحوا لنا، لا اقصد فيهم احدا، غادي يقول لك مثلا هذا راه خدام في هذه لا ديريكسيون ومعلم،
هذيك لا نوسيون تجيني معلم تيحل لنا المشكل كله اللي كاين وكذا. هذا الا حطيتيه مثلا في يدوز لي تيست ديال جوجل ما يقبلوش كاع. علاش؟ لان نيفو اخر، مستوى اخر. اوكي، اي دونك il a la compétence باش يكون هنا وي، مي il n'a pas la compétence باش يكون هنا باسكو لو كونتكست a changé. الظرف والواقع والبيئه كل شيء تبدل عليه. فهذا اللي تنقصد. نتمنى ان الان تكون الامور وضحت. الا ما كانش قولوها لي. Il y a ce qu'on appelle la volonté d'agir, il y a ce qu'on appelle aussi le pouvoir d'agir. ماذا اقصد؟ يعني واحد الانسان تيجي تخدم، وانا كان معي واحد النوع من هذا، يعني البيئه مزيانه وكل شيء مقاد باش يخدم، وعنده القدره باش يخدم، يعني عنده لي كاليفيكاسيون باش يخدم مزيان باش يعطي، لكن هو ما فيه ما يبذل المجهود، ما فيه ما يهرس راسو كيف تيقولوا عندنا، باغي يبقى في داك الشيء اللي هو فيه. هو تيشعر بانه بخير. انا كان معايا واحد اللي كان ممكن يولي شيف سيرفيس سون بروبليم ولا شيء، il n'a jamais cherché انه يبذل المجهود باش يطلع، مع انه كان يعني تيلعب يعني تورنوا ديال جو دي زيشيك، كان الابطال في المغرب وواسع في المطالعه ديالو، في القراءات ديالو، مثقف مزيان، لكن في مجال العمل باغي يبقى في واحد النيفو كادر وباغي يبقى تما بلا ما نصدعوا له راسو. دونك سي يا لا فولونتي داجير، سي الرغبه منك انت انك دير. هذه واحد خصنا نراعيو هذا الامر. الامر الثاني سي لو بوفوار داجير. بعض المرات انت باغي دير لكن تمنع من انك تتحرك، يخليوكش. دونك تي نا با دو بوفوار. دونك هاد جوج الحوايج خصنا ننتبهوا لهم اللي هما كاينين. Très bien. Le cycle de vie de la compétence. Alors, هنا مزيان باش نفهموا هذه القضيه. اي شيء له بدايه وله نهايه، هذا باش نعرفوها مزيان. وعندنا la compétence ne dure pas toujours. Donc la compétence تدوز مجموعه من المراحل. المرحله الاولى هي 4 مراحل. C'est le niveau débutant. L'agent ne maîtrise pas la compétence. Son comportement ne correspond pas à la situation souhaitée. ما عارفش. Donc le comportement ديالو par rapport لهذه النقطه هذه، par rapport للاكسل مثلا، il correspond pas à الشيء اللي احنا بغينا، ما عارفش. Donc il est débutant. Niveau confirmé. L'agent possède quelques techniques qu'il utilise dans diverses situations. Donc il a acquis مجموعه ديال لي تكنيك اللي الان تيحاول يوظفهم هنا وهنا مزيان. المرحله الثالثه لو نيفو دو ميتريز. انتبهوا بانه حنا في هذه المراحل دابا ثلاثه تنوصلوا للرابعه، حنا في لابرونتيساج مازال خصو يتعلم. Niveau de maîtrise, l'agent est opérationnel, mais il ne peut mesurer l'impact et les résultats de son action. C'est-à-dire هو opérationnel، ممكن تخدمه غادي يعطيك، لكن باقي ما عندوش ذاك النظر البعيد، الاثار ديال داك الشيء اللي غيتعلم فين غادي يوصل. يعني انا تعلمت هذه ولكن هذاك الشيء يتعلم كيف غادي تكون الاثار ديالو على المستوى العملي ديالي وديال المؤسسه اللي انا فيها، باقي ما عندوش. فوقاش تولي عنده؟ لما تولي niveau expertise. L'agent possède la capacité de gérer des situations compliquées qu'il rencontre. بمعنى انه إلا واجهته اي مشاكل تعرف كيفاش يتصرف. Vous voyez que quelqu'un qui veut passer chef de service ou les chef de division, nous avons هاد les 4. فوقاش يولي مقبول لما توصل النيفو. À partir du niveau 3 تنقرب. Et à partir du niveau 4, je deviens expert. هنا تتولي l'efficacité. يعني l'apprentissage, c'est là. تنوليو efficace، فعالين
في البوست اللي حنا فيه في لا tâche اللي حنا فيها. مي si on continue pas à apprendre الا ما كملناش ما درناش لا ميزاجور باستمرار، داك لا فورماسيون كونتيني اللي ويت عليها في البدايه، تبدا لا ديكادونس، تبدا الانحدار، لان تتولي بيريمي، تبدا تولي بيريمي تقريبا. واضح النقطه؟ تولي انه تقريبا راه الانسان هذا. ولذلك ليس المهم هو انك تصل للاكسبرتيز، لكن خصك تحافظ على هذاك النيفو ديكسبرتيز، وهذا باش تحافظ عليه خصك دير لا فورماسيون كونتيني، فو فير داك لا ميزاجور باستمرار. ممتاز. هذا لو شيما هذا اللي عفوا هذا لو شيما دابا الان اللي درت لكم، هنا تتشوفوا واحد لايسبرغ، وهنا تتشوفوا الجزء الابيض اللي باين اللي خارج من الماء، لكن اللي تلاحظوا هذا سي 20% دو سكي فيزيبل، مي 80% حنا ما تنشوفوهاش ديال الايسبرغ اللي هي لتحت. واضحين؟ وبالتالي لما تنتكلموا على سافوار فير، سافوار اتر اللي نتوما تتسمعوا بهم، داكور، سافوار اجير هي سافوار فير داخله فيها، راه يلاه تنتكلموا على هاد 20%. هذيك 80 شنو فيها؟ فيها لي كونسيبت دو سوا، كيف انا تنتصور نفسي، فيها واش انا تنشعر بنفسي بانني ما قادرش، ما نعرفش، عندي ان دوت، عندي الشك، ما نقدرش ندير ايتترا. داكور. كاين لي تري دو كاركتير اوسي، سيتادير سي كالكان اللي تيتقاتل باش يتعلم، تيتقاتل باش يوصل، ولا انه الا كنت بوحدي تبارك الله، الا كان معايا الناس اللي هما تيتقاتلوا شويه نرجع للور. اي بي لي موتيفاسيون ديال لا بيرسون، واش انت باغي تكون من الاولين وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، ام انك انت يعني جالس اللي جاب الله هي هذيك اللي ما كايناش بلاش ما عندنا ما نديروا بها. هذه اشياء اللي تتمثل 80%، لان هذه اشياء داخليه ديالك ما تمكنلاش وما يمكنناش نجيو نعلموها لك ولا نقريوها لك، هذه ديالك جايبها معاك. La motivation, ça ne s'enseigne pas. D'accord? La motivation, c'est quelque chose que vous avez en soi. واحد تيبغي يجي دايما الاول، يعني ما تجيش تقري تقول له خصك تجي الاول، قري انت شحال ما بغيتي 20 عام باش يجي الاول، ما عمره ما يجي الاول، لكن هو باغي يجي الاول. لو كان تتقرا كون الناس كلهم تيحطموا الارقام القياسيه، ولكن على العكس هو اللي تيبان لنا. دونك سي لا لا ديفيكولتي دو لا كومبيتونس، سي كو لي 80% سي دي شوز اللي هما ديال الانسان، ما تنعلموهملوش تنقراوهملوش، اللي تنوريوه تنقراوه هما داك 20% هي تنتحكموا فيها حنا كعناصر من على برا، لكن 80% هو اللي تيتحكم فيها. ولذلك غتوجد ناس ولو في ظروف صعبه يستطيع انه يتجاوزها ويمشي وكذا وكذا. علاش؟ باسكو عنده لي تري دو كاركتير، لي فور دو كاركتير، ما عنده تحديات يدوزهم ايتترا ايتترا. لو كونسيبت دو سوا انه تيقول انا ممكن ندير، انا انسان بحالي بحال الناس، يعني مثل ما كان اينشتاين تو الموند ايت ان جيني، يعني انتهى الامر، كل واحد يمكن يكون ممتاز ومتفوق في المجال ديالو ايتترا، يكفي انك تنوض تخدم. فنتمنى ان هذه الصوره تكون وضحت لكم شويه. ممتاز. ce qui n'avance pas recule bien sûr. متفق معكم. donc هذا لو شيما تنظن il résume la notion de compétence اللي دوينا عليها. donc je crois que maintenant c'est un peu plus clair. alors مثلا دابا بحال عطيتنا ليكزومبل chef service, chef division, d'accord, les compétences approchées par la fonction, donc il y a les savoirs, c'est-à-dire المعرفه ديال لي ستاتيو، المعرفه ديال لي اتريبيسيون، المعرفه ديال لي زوريونتاسيون، ديال لي بلان دو ديفلوبمون ديال المنظمه. كاين لي سافوار فير، l'organisation du travail, la gestion des difficultés, la motivation du personnel. كاين لي سافوار اتر، faire preuve d'initiative, d'autonomie, inspirer la confiance, inspirer confiance عفوا يعني تعطي الثقه. يعني ملي تيكون معك شي واحد من هذوك اللي خدامين معاك تيشعروا بالثقه، تيقولها الحمد لله انا معايا واحد اللي هو بخير ممكن نعتمد عليه.
les savoirs évolués, c'est-à-dire le qiyada, le leadership, les capacités à apprendre, à négocier, à communiquer, etc. Donc vous voyez que هادو كلهم بوحدهم هذه مهارات، c'est des qualifications. لكن لما تجمعهم مع بعضهم تعطوك لا كومبيتونس. مزيان. هل هناك سؤال بشكل سريع حول هادشي اللي دوزنا؟ اذا تفضلوا الاخوان، الا كان شي واحد عنده شي سؤال ممكن يرفع اليد ديالو او يكتبوا لنا. La récompense motive toujours. La récompense motive toujours, mais il y a plusieurs types de récompenses. C'est Hussam. سي حسام تفضل. شكرا دكتور بنيس. الله يخليك دكتور، بغيت واحد التوضيح خصوصا للشباب الصاعد. في البدايات كنكونوا عاطين اهميه كبيره لكل ما هو تقني، Exact. ومن بعد كنبغيو نطمحوا للبوست دو ريسبونسابيلتي. Exact. دونك من بعد ما كتبقاش في البوست دو ريسبونسابيلتي، ما كتبقاش خدام غير بما هو تقني. مزيان تكون عارفه، Bien sûr. مي خاصك تكون عندك اليات اخرى اللي خاصك تكون متمكن منها. في البدايه ديالنا ما كنكونوش عارفين، حتى واحد ما كيقول لنا هاد الهضره. بالضبط صحيح. كيفاش خاص دابا يا الشباب ولا اللي تيشوف في راسو انه يقدر يوصل سميتو، كيفاش يخطط هاد القضيه؟ ممتاز. شكرا لك. نرجع لهذا الاكزومبل هذا. يعني انا مثلا ندخل لواحد المنظمه تبدا نشتغل، طبعا البدايه سأركز على الجانب التقني. يعني si je suis électricien, الجانب l'électricité, si je suis mécanicien, si je suis électronicien, si je suis informaticien, si je suis plombier, si je suis هذا etc. هذا سي نورمال، هذا طبيعي. علاش؟ لانه خصك بعدا تثبت نفسك في المجال اللي من اجله توظفتي. دونك سا سي ان باساج اوبليجي. هذا الباساج يمكن له يكون واحد 1 an, 5 ans, ça peut aller à 5 ans, ça peut aller à plus, un peu moins, على حسب الناس. Bien. Maintenant, il est normal que الانسان محدو تيتعلم راه ما تيفكرش يمشي بعيد. علاش؟ تيشعر بانه باقي ناقصو بزاف د الحوايج. واحد الوقت تيبدا يشعر بانه الان راه بديت تنضبط، جو كومونس ا ميتريزي. متفقين؟ ودابا خصني نطلع لنيفو واحد اخر. لما عطيتكم لي نيفو دو لا كومبيتونس اوسي حتى هو تيشرح هذه المساله هذه. الان خصني نطرح على نفسي سؤال، شنو هما؟ يعني انا الان اليوم في هذا النيفو، نيفو 1، شنو هو النيفو 2 اللي بغيت نمشي ليه؟ في لونتربريز اللي انا فيها، المنظمه اللي انا فيها، واش بغيت مثلا راه تكلمت على هذا الشيء لما تكلمت على الريكروتمون، وتكلمت شويه عليه لما تكلمنا على لابريسياسيون. نعطيكم مثال حي ديال التكوين المهني. انا عشته في التكوين المهني، عندنا الاداره بمديرياتها المختلفه، مديريه التكوين، مديريه الموارد البشريه، مديريه الماليه، مديريه التكوين المستمر وخدمه لي زونتربريز اتسيتيرا. وعندي المؤسسات التعليميه. المؤسسات التعليميه شو عندي فيها طاقم اداري، مدير الدراسات والحراس العامين اتسيتيرا. عندي فيهم لي زونسينيون المكونين. فانا لما تنكون مكون، الا بغيت نبقى في التكوين في هذه لافيليير، الان تنشعر براسي بانني وليت مجهد. لو بروشان بوست اللي يمكن نطلع له وهو فورماتور دو فورماتور. يعني عوض ما نبدا نفورمي دي ستاجير، نبدا نفورمي هذوك لي فورماتور، حيت عندي ان دوغري ديكسبيرتيز اي دو كومبيتونس اللي تيمكنني انني ممكن نفورميو. داكور. ومن بعد غادي نطلع لواحد النيفو واحد اخر اللي هو فورماتور اكسبير. فورماتور اكسبير يعني غنمشي لونتربريز الا عندها مشكله غنحلو لها، حيت عندي ليكسبيرتيز. دونك لاحظتوا بانني جيفولي
في لو ميم ميتي تحركت. اذا هنا j'ai besoin de développer mes compétences techniques بزاف et un peu mes compétences pédagogiques لانني لا بوبولاسيون ديال التلاميذ ماشي هي لا بوبولاسيون ديال الاساتذه دونك خصهم اون نوت بيداغوجي. ومنين غنمشي لونتربريز سي اون نوت بيداغوجي عاوتاني. غادي خصني نديفلوبي لا كومونيكاسيون لانه ملي غادي خصني هذوك الاساتذه نعرف نتكلم معاهم نعرف نتواصل معاهم. ونفس الشيء بالنسبه لونتربريز لانني بالنسبه للتلاميذ عندي الخبره. دونك لاحظتيو انني هنا تنبدا نسال نفسي شنو هما لي كومبيتونس اللي انا محتاج بهم اضافيين باش يمكن لي ندوز. هادو خصني نبدا نخدمهم. تيوريكمون لما تكون عندنا مؤسسه منظمه مرتبه وتنكونوا درنا ليفالياسيون ديال لابريسياسيون ايتترا، راه هاد الامور تتناقش مع لو سوبيريور هيرارشيك. والسوبيريور هيرارشيك تيعطيك طريق منين دوز وتيعاونك. لكن انا تنقول في حاله انه ما يعاونكش انت خصك دير راسك بدايه عن طريق المطالعه. اليوم vous avez la possibilité انكم تقراو كتوبه اللي هما غاليين اللي فوقنا حنا ما كناش نقدروا مثلا نشريوهم ليكتراتيم وكذا وما كانش عندنا انترنت. خصك كي كتاب اللي ما كانش في المغرب كاع الان كتاب موجود ميريكان يمكن لك تقراه كامل في الانترنت مزيان. بمعنى انه القراءه مهمه جدا. كذلك الاستفاده من بعض الدورات التكوينيه اللي تتكون مالوغوزمون غالبيتها الكبرى اللي هي افيكاس تكون بالاداء. كاين دي فورماسيون بايونت. الان الا كنتي تعتبر هذا بانه نوع من الاستثمار افيك ان روتور سور انفستيسمون فمزيان يمكن لك تمشي فيه مزيان. الا كنتي الان غادي تبدل من استاذ بغيتي تولي مدير دراسه او مدير بيداغوجي سميهم كما بغيتي، معناته الان راه بحال اللي قال السي حسام الله يجازيه بخير راه الماده التقنيه ديالك غتنقص لان ما بقيتيش انت تقري. الطرف الكبير ديالك اللي تدير من الصباح حتى الليل هو لا جيستيون. تتصاوب لي زومبلوا دي طون، تتجيري المشاكل مع استاذ خصو لا ماتيير دوفر خصو باش يخدم، عنده مشكل مع الستاجير هذا تتبع الامتحانات واش كاينه ولا ما كايناش، سواء دي كونترول كونتيني ولا لي زيكزامان ولا هذه ولا هذه. الماتيريال تتبعوا واش خصنا ماتيريال ما خصناش ماتيريال. الا كان واحد لافويت اللي هي تجينا ديال الماء خصنا تطيح في لاتولي يمكن تقيسنا الضوء يمكن تصوتي كل شيء او ممكن تأذي ذاك التلاميذ اثناء الدراسه ديالهم او الى اخره. اذا هنا سي دي بروبليم ما عندهم علاقه بالقرايه. يعني توت لا بارتي تكنيك اللي كنتي تقرايها ديال الالكتريسيتي ولا الميكانيك ولا الانفورماتيك ولا اللي بغيتي من قبل راه ما بقاتش تتصلح لك الا في واحد 10% فوقاش. اذا تبغي دير لومبلوا دي طون تقول هذه الماده تقريبا شحال غادي خصها الوقت كذا، تقول حيت انا عارف تكنيكمون هذه خصها قدا. هنا فين تفيدك. او الا جا دواء معاك الاساتذه قال لك شي حاجه تقول له الله يهديك هذاك الشيء تقول ماشي هو هذاك انا عارف المسائل كي دايره جيد. فبالتالي هذا فقط تيصلح لك في هذا الشيء. مع عدا ذلك ما عندك ما دير بها. الا بغاو يديروا لا ميزاجور ديال هذيك لا فيليير كذلك تحتاج المعرفه التقنيه. الا بغاو تجيب انت استاذ اللي غادي دير مع اونتروتيان اللي غادي يقريها كذلك تحتاج لا بارتي تكنيك فقط. لكن مجمل العمل ديالك واحد 70 80% ديال العمل ديالك اللي تدير ما عنده علاقه نهائيا بلا بارتي تكنيك. هو محتاج القدرات وكفاءات ومهارات جديده دو جيستيون بحال يقول دو كومونيكاسيون دو موتيفاسيون دونكادرومون ديال التأطير de gestion de problèmes, de gestion de conflits, de gestion du temps et des priorités, etc., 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 etc. D'accord. Donc هادو إلا ما عندكش لأنك أنت في الأول ما كانوش معاك، إلا ما عندكش خصك تخدم عليهم. إلا المؤسسة عاونتك باش تخدم عليهم تبارك الله. إلا ما عاونتكش خصك تعتمد على نفسك باش تخدم عليهم
وهذا خصو يكون امر مهتم كذلك. يعني كال كونتوني كومون لو فير، ما تمشيش لاي فورماسيون حيت يكتبوا لك فيها جيستيون دو كونفلي تقول صافي انا غادي نلقى. بزاف لي فورماسيون فيهم غير لي تيتر. فهذه الاجابه ديالي على هذا السؤال، وبالتالي هذا امر اللي خصكم تنتبهوا له لانه مهم بالنسبه لكم. دكتور كاين بعض الاسئله اخرى. كاين واحد لا كيستيون كتقول بانه فاش درتي على لا موتيفاسيون دونك بانه واش بارفوا لا ريكومبونس ممكن نعتبرها كوم موتيفاسيون. كاين سؤال اخر هو comment faire sortir de la partie invisible de la compétence. كاين ايضا يعني تعقيب يعني وسؤال في الاخير يعني التحفيز في بعض الاحيان يحتاج الى محفز له ارتباط بظروف العمل ومجال الاشتغال والطموح المرغوب فيه. كيف يمكن للشخص ان يخلق محفزات لنفسه في ظل اكراهات العمل ومجال الاشتغال والبيئه المحيطه به؟ هذه المهارات ليزابيليتي تعني نفس الشيء مع المؤهلات لي كاليفيكاسيون. المهارات والكفاءة ما العلاقة بينهما؟ ثم سيدي محمد يؤكد على أهمية القراءة كما أشرت إليها دكتور للارتقاء بالكفاءة. تفضل دكتور. Alors, comment faire sortir la partie invisible de la compétence? Non, on ne va pas faire sortir la partie invisible de la compétence. La compétence contient et la partie invisible et la partie visible. On peut agir sur la partie visible. La formation, elle touche la partie visible. La partie invisible, elle est en vous. يعني مثلا تيجي واحد، ناخذ واحد القضيه اللي هي سميتو دابا جبنا واحد الشيخ القرضاوي الله يحفظه، او جبنا شيخ اخر ودار لنا موضوع رائع جدا حول فضائل او فضل قيام الليل وصلاه الفجر في المسجد، وبقى تيدوي لنا واحد الساعتين هو تيطبخ مسكين وتيجيب لنا كل النصوص وكل كذا وما أعده الله سبحانه وتعالى للمصلين وكذا وخاصة صلاة الفجر إلى آخره إلى آخره. هل هذا سيحل لنا المشكلة أنه الناس كلها غتمشي تصلي الفجر؟ يمكن لغدا غيمشي واحد نقولوا واحد 70%، لكن بعد غدا وداك الشيء غادي يرجعوا النسبة اللي كانت من قبل اللي هي 10%، بحال اللي كاين دابا إلا كانت. Donc ça, c'est quelque chose qui est en vous. C'est une motivation اللي مغروسة فيك. أنت اللي تقول هذه بالنسبة لي سي نيميرو 1، ما كاينش وما يمكنش شي واحد يجي يحط لك نيميرو 1. هذا الأمر. Vous voyez؟ Donc هذا ça dépend de vous. ولذلك c'est un travail اللي خص الإنسان يدور على نفسه، يشتغل على نفسه. Très bien. الآن vous pouvez toujours être compétent واخا يكون شي حوايج ناقصين في لابارتي في داك 80%. C'est pas grave. Pourquoi? Parce que il y a des parties qui nécessitent beaucoup plus avec le doigté, savoir-faire بحال التريسيان. يعني يمكن يكون واحد التريسيان مع غاز، هذاك التريسيان مع غاز ماشي يخدم بزاف، ما يدخلش فلوس بزاف، ولكن هو معلم تكنيكمون معلم لان هذا تعلم داك الشيء. اوكي، ولكن هذا الانسان puisqu'il est motivé، s'il est motivé كذا يمكن يمشي بعيد. انا عندي لو كا ديال ان بلومبيي اللي كانت نعرفو هذه واحد اكثر من 25 سنه. لما كان تعرف به وكان تيجي عندي في واحد الموطور صحراوي، تيجي في موطور وتتعيط له في التليفون تيقول لك صافي انا ندوز عندك مع 6 اليوم. لكن لانه كان موتيفي وتيخدم مزيان تكنيكمون، كان مزيان وتيخدم مزيان بزاف، ولا تيتلونسا في لي مارشي الكبار ديال لي زيمابل الكبار. صدي ولا تيدور في العام واحد 800 900 مليون، ولا أبالغ في هذا المبلغ إن لم يكن أكثر. الآن هو أكثر من هذا. يعني بعد هذيك السنوات لما وليت نعيط له في التليفون وعندي به علاقة قوية وكذا تيجاوبنيش، في الآخر ما بقاش يجاوبني لأنه تيستحي أنه يقول لي ما نقدرش نجي. في حين واحد فوق عندي واحد أخوه فوق ما نعيط له يقول لي صافي أنا نجيك العشية أو لا غدا.
هذا بقى في النيفو ديالو، هذا مشى بعيد، باسكو يا دي شوز انترن ديالك اللي عندك اللي ما عندش واحد اخر. مزيان. الو رابيدمون، في بعض الاحيان التحفيز يحتاج، شوف اذا بغيتوا مني نصيحه، ناتوندي ريان دو ليكستيرن، لا تنتظر شيء من الناس اللي على برا. داكور، انا هنا تنتمثل انه سميتو، الا بغيتي الفوز في الجنه خصك تنوض تخدم، انتهى الامر في الدينار، سواء كانوا معك الناس ما كانوش معك الناس، دفعوك الناس ما دفعوكش الناس، انت تتشوف واحد الهدف خصك توصل له تمشي له، انتهى الامر. خليك من داك الصداع الاخر. لا بلي غون موتيفاسيون هي لا موتيفاسيون انتر اللي تجيك منك. الان يمكن الظروف من حولك تحبطك، لكن يا با بروبليم، جو كونتينيو مون شو. سيدنا خالد بن الوليد جاء سيدنا عمر حيده لكنه استمر، ما دارش من هذا مشكله ولا والو، استمر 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 استمر. هذا هو اللي خصنا نفهمه احنا. ابن تيميه لما وضعه في السجن قال ما يفعلون بي، انا جنتي في صدري، انتهى الامر. دوني فين ما بغيتوا انتم، حطوني في سميتو. فيه واحد نسيت الاسم ديالو لانه انا تنسى الاسماء، يعني كتب كتاب هو في بئر وهو يملي على التلاميذ ديالو. كاين اللي غير تدخلوه في مشكله صغيره بحال كورونا تيبدا يتشكى ويغوت بوحدو. علاش؟ لانه تربى على الشكوى، شكوى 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 تاع حاجه ما عجباه. الاخو ما فكرش وكاد، الاخو قال انا في هذه الظروف خصني نكمل نخدم. كيفاش غنخدم؟ بدا تيملي عليهم وما تيكتبوا. فالف مجلدات، نسيت العدد ديالها، لكن مجلدات اللي خرج بها الكتاب ديالو. وهكذا وهكذا وهكذا. الامام النووي يقال انه لما سئل على لماذا لم تتزوج قال لم يكن عندي وقت للتفكير في هذه القضيه. يعني سي موتيفاسيون اللي كاين عند الناس. لا ما تندخلوش اللي عنده الحق اللي ما عندوش الحق، انا ما تندخلش في هادشي، ولكن سي دي زيكزومبل دي جون كي سون موتيفي. لا فري موتيفاسيون سي لا موتيفاسيون انترن. شوفوا ما تعقدوش الامور، لان الفرنسيس عندهم مشكله انه تيديروا الكلمات والكلمه وبنت خالتها وبنت عمها وتيدخلوا لنا التعقيدات حتى علينا حنا عندنا. لذلك انا ما عدتش لكم في الاشياء، داكور، ما دخلتكمش امبلوا تيب وامبلوا كذا، لا. انا قلت لكم عندكم لا كومبيتونس كي ان انسومبل دو كاليفيكاسيون، وعطيتكم دي زيكزومبل دو كاليفيكاسيون، داكور. الكاليفيكاسيون هي المهارات، لي زابيليتي. il est habile à faire ça ou il n'est pas habile pour faire ça, c'est la même chose que les qualifications. يعني est-ce qu'il sait faire ou il sait pas faire. كاين des trucs qui sont liés le droité, كاين des trucs qui sont liés زعما التفكير وداك الشيء. mais en général les qualifications, vous avez les qualifications, vous avez les compétences. Pour moi, c'est beaucoup plus simple. Et هذوك اللي تيبغيو يدخلوا الديتاي انا بالنسبه لي تيعقدوا الامور على نفسهم ويريدون تعقيدها على الناس، لكن عمليا في الاخير تلقى راسك بانك نفس الشيء. ولذلك انا قلت المهاره والكفاءه، الكفاءه اشمل من المهاره. الكفاءه تتضمن مجموعه من المهارات. اعطيت دي زيكزومبل، قلت لك انك الا بغيتي تولي شيف سيرفيس خصك تكون عندك المهارات التقنيه ومهارات التواصل ومهارات تدبير الوقت ومهارات ديال القياده اتسيتيرا. هادو مهارات لما تجمعها مع بعضها تولي عندك لا كومبيتونس. تيقول لك فلان اي كومبيتون بور جيري ان سيرفيس، ما تيقولكش لا لي كومبيتونس. يعني بلا ما يجمعها، كاين اللي تيدخل تيقول لك الى لي كومبيتونس بمعنى انه هو تيقصد الى لي كاليفيكاسيون بور فير سا. تري بيان. انا هكا تنشوف، يعني ربما تشوف تقرا وتلقى امور مختلفه عند البعض، بصحتهم ما كاين مشكل. التاثير الخارجي، التاثير الخارجي مهم، ما اختلفناش عليه، ولكن اهم عامل اللي غيحركك انت هو التاثير الداخلي. صحيح مات هو في الأربعين الامام النووي، ولكن سألوه لانه ما كانش ينتظر يتزوج بحال اليوم.
كانت يتزوجوا كري. فلما سئل قال ما كانش عندي الوقت باش نفكر. ممتاز. الان غنتكلم على واحد الجانب ديال لا فورماسيون اللي هو ربما قد يكون جديد للعدد منكم، وهو هندسه التكوين، لانجينيري دو فورماسيون. نعطيكم واحد لا ديفينيسيون اللي غتكون غريبه شويه، ولكن بعد مع الشرح غادي ان شاء الله نفهم. C'est un ensemble coordonné de travaux méthodiques, de conception, d'études et de réalisation des systèmes de formation afin d'optimiser l'investissement qu'ils représentent. إذا لاحظتوا واحد التعريف اللي هو أنا بالنسبة لي معقد. جيد. سؤال، وهذا كان طرحته شي أخت تعيدي. يعني avons-nous besoin d'améliorer nos performances؟ واش محتاجين أننا نحسن من الإنجازات ديالنا وبالتالي من المهارات ديالنا إتسيتيرا. جيد. سنعرفوا بأنه on est dans un contexte national et international concurrentiel. جيد. وكي دي كونكورونسيال دي بان لا تكنولوجيا، انا ما غاديش نقرا هذا كله، لا تكنولوجي تدخل وبالتالي تدخل معها دي نوفيل كومبيتونس. جيد. الان الا بغيتي انت تبقى الاول تيخصك لادابتاسيون ديالك للمارشي الجديد والتحديات اللي كاينه، ستكون اسرع. باش تكون اسرع خص يكون عندك الناس اللي عندهم القدره باش يمشيو معك. هالناس هادو الا ما كونتيهم ما تعطيهمش الادوات باش ممكن يمشيو معك. يعني واحد ما تعرفش يوتيليزي ان اورديناتور مزيان ما يمكنلوش يخدم معك. علاش؟ باسكو اوجوردي اون فا ترافايي اون غروند بارتي بلورديناتور. حتى التعليم اللي حنا تندويو عليه الا بغينا تعليم صحيح اون ايت اوبليجي اننا نغيرو السيستم ديالنا كله، حتى في التعليم ديال الدوله. يعني شوفوا النموذج ديال توكيا على سبيل المثال، غادي تلقاو فيه مجموعه من الاشياء اللي هما الان الدراري في المدارس ديال الدوله عاديه في الابتدائي تيقراو سميتو بلي زايباد. كاينش داك الشكاره وهز معاك وداك الشيء، الشكاره خفيفه فيها بعض الاشياء لكن تيخدموا بلي زايباد ديالهم. انتهى الامر. هذا لان فهموا بان هذا العصر هي المتطلبات ديالو. جيد. مزيان. اذا لابد انك تطور من الكفاءه ديالك الا بغيتي تساير هذه التطورات اللي كاينه، وتكلمت عليها حتى في لا جيستيون بريفيزيونيل الى تذكر. جيد. حتى هذه غادي ندوز عليها لان نفس الشيء. جيد. En fait, c'est quoi une démarche d'ingénierie de formation? C'est quoi l'ingénierie de formation? L'ingénierie de formation اللي هو الترجمة ديالها هو هندسة التكوين. باش نلخصها مزيان بكل بساطة، أنا بغيت نكون الناس ديالي مزيان، حيث قالوا لي بأن التكوين مهم، وشعرت بأن التكوين مهم. الناس إلا تعلمت كيفاش دير يمكن لا تنتج ليا، إلا ما عرفاش الله غالب. لكن السؤال الكبير اللي تيطرح، هالناس خصهم يتكونوا فاش؟ شنو الأشياء اللي خصهم يتكونوا فيها؟ شنو الأشياء اللي خصهم يعرفوها باش يمكن لهم يعطيوني النتائج اللي أنا بغيت؟ للإجابة على هذا السؤال هناك تقنية تسمى هندسة التكوين، ingénierie de formation. L'ingénierie de formation l'objectif ديالها أنها تاخذ لك لي بوزوان، ترسونسي لي بوزوان اللي كاينين وتترجم هاد لي بوزوان اون دي زاكسيون دو فورماسيون وتخرجهم في اطار واحد لو بلان دو فورماسيون. علاش نقولوا بلان؟ لان يمكن يكون ديال عام، يمكن يكون ديال عامين، ماشي اكسيون وحده ولا جوج، يمكن يكون عام، يمكن يكون عامين. ها شنو غنديروا العام الاول، ها شنو غنديروا العام الثاني، الا كان داكشي كثير. اي دونك من هنا الهندسه التكوين تدخل المعنى ديالها.
كاين واحد البعد اضافي نزيدوا لكم، وهو ان اليوم الدوله تتشجع المؤسسات والشركات والمنظمات على انها دير تكوين الناس ديالها. طبعا هذا التشجيع هذا ماشي غير بالهضره. بالنسبه لبعض منكم اللي خدامين في الشركات وشويه غتعرفوا بان الشركات تخلص واحد ما يسمى بلا تي اف بي، لا تاكس دو فورماسيون بروفيسيونيل، اللي هي 1.6% من لا ماس سالاريال. هذيك الفلوس اللي تيمشيو تيتجمعوا في واحد الصندوق. هذا الصندوق تيتسمى كونترا سبيسيو دو فورماسيون CSF. لما تجي واحد الشركه، لان الدوله تقول لك خلص ولكن اعطيك المقابل، لما تجي انت كشركه او كمنظمه ودرتي واحد البلان دو فورماسيون صوتي، هذاك البلان غادي يكلفك نقولوا حنا تقريبا واحد 50 مليون 60 مليون سنتيم او 100 مليون، نجيبوا 100 باش نجي القضيه سهله. الدوله عن طريق هذاك السي اس اف كونترا سبيسيو دو فورماسيون يمكن لها تعوضك الى حدود 70% من داك الشيء. يعني انه عوض ما تخلص 100 مليون غتخلص غير 30 مليون، الدوله غتخلص لك 70. لذلك هذا السيستم هذا اللي سيستم قوي وخدامين بزاف ديال لي زونتربريز، و يشتغلوا في قواعد وضوابط يعني ما ندخلوش فيها. ولكن باش نقول لكم كيف انه هذا السيستم هذا شجع لي زونتربريز الان انها دير تكوينات للناس ديالها، لانها تتعرف راسها بانها غتربح، بمعنى ان الناس غيوليو عندهم كفاءه جديده، اذا المردوديه والانتاجيه غتكون احسن. داكو، ثم غادي يبقى علينا رخيص لانه غادي نسو remboursé à hauteur de 70%. alors تقريبا تتكون بعض المرات 70، بعض المرات 76، 67، بعض المرات 63 على حسب لي تيب داكسيون. كاين لي تيب داكسيون تيكونوا ب 40%، كاين لي تيب 70، كاين اللي هذا، لكن بالتقريب هذا هو. اذا ها علاش الناس تيديروا لانجينيري فورماسيون. داكو، نزيدوا شويه. Alors, les objectifs de l'ingénierie, c'est de favoriser le développement, d'accord, des ressources humaines, planifier, structurer, établir la priorité des besoins. بعض المرات يكونوا هاد لي بوزوان كتار بزاف، يعني الناس يخرجوا لك، يعني اذا جيتي تحسب عليهم غادي خصك دير واحد 120 اكسيون دو فورماسيون، ولكن في الاخر تبقى تجمع داك الشيء وتقاد وتصاوب تدخل شي واحد 50 ولا 60. rentabiliser les investissements، يعني أنا صرفت فلوس ترجع ليا. savoir servir d'outil de réalisation et de communication في l'entreprise، معناه أنه تيساعدك هذا أنك تتواصل مع الناس ديال l'entreprise ديالك، والناس l'entreprise كذلك لو سونتيمون دابارتمونس ديالهم تيرتفع في l'entreprise إلى آخره. مزيان. إذن la finalité ديال l'ingénierie formation c'est d'assurer l'adéquation les besoins de formation en termes de compétences et l'offre. C'est-à-dire, les besoins les خصني ياك ou les actions de formation les rendent. نحاول ان داكشي اللي تيخصني نجيبو مقاد مع لي besoins de formation بحال هكا. يمكن يجي هكا، يمكن يجي هكا، يمكن يجي هكا الا ما دارش خدمه مزيانه. الا جا هكا معنى ذلك ان الخدمه مزيانه. غنبين لكم هذه المساله. شنو لي فاز ديال الانجينيري؟ الو لي فاز ديال الانجينيري طبعا الا دخلتيو الانترنت وداك الشيء غتلقاو واحد لي فاز وكذا. يمكن انا نعطيه هنا 7، لكن ممكن واحد يعطي 6 7 8 10 ما تيهمش. انا تعطيكم لي فاز بالشكل اللي انا تنشتغل عليه مع لي زونتربريز. اول حاجه لونتربريز تعيط لك او اداره، لان حتى الادارات تيديروها، يمكن لهم يديروها حتى عندهم البيجي. هاد المنظمه حنا باش نلخصوا تيعيط لك البي دي جي ديالها، البريزيدون ديريكتور جينيرال تيعيط تيقول لك سمعنا لكم خير، انتم كابيني داكور، لان خصنا كابيني يديرها لانه هو اللي عنده لي زوتي تيعرف كيفاش.
ودابا انا عندي اهداف وعندي توجهات، وجيت دابا الان جديد وبغيت هاد الاهداف نحققها مزيان. وباش يمكن لي نحققها، الناس لاحظت بانهم ناقصين في التكوين، فانا هاد التوجهات اللي بغينا نوليو سور لو مارشي حنا الاولين، بغينا كذا بغينا كذا بغينا كذا بغينا كذا مزيان. اذا فلما تمشي عنده انا تسمع منه اش ندير، تنقدم له لا ديمارش، تنقول له ها كيفاش حنا غنشتغلوا، ها كيفاش غنشتغلوا معكم مزيان. تيشرح لي هو لونتربريز شنو تدير، شنو باغي دير، شنو هي التوجهات ديالها، وشنو هما المشاريع الكبرى اللي عندهم الان اونكور او اللي غيبداو. متفقين؟ وتنشوف هو شنو باغي مبدئيا. هاد لافاز تنسميها لافاز زيرو، هذه ما كتبتهاش. من بعد تيجمع لي ليكيب ديالو كاملين، لي ديسيدور، هاد لافاز زيرو ولا فاز 1 يمكن لهم يتجمعوا في وحده الا كان دار كل شيء في دقه واحده مزيان. علاش؟ لانه هو لما تيعيط لك علاش درت ابو حدا لافاز زيرو ما تكلمش عليه هنا، لانه تيعيط لك بعد ما تتسالي الهضره تيقول لك ودير لي ليستيماسيون فينونسيير، اعطيني واحد دوفي. تتمشي انت تقول له هاد الدوفي، تيناقشوا معاك زيد نقص كذا، عاده تيقول لك نقص داكور. اون فوا اتفقتي معاه تيقول لك اوكي، تيتلونسا الامور، تيبدا البروجي، تيعطيوك ان بابي اوفيسيال، نسيت دابا السميه ديالو مشات ليا داكور، باش تبدا تخدم، يعني خصك ان بابي اوفيسيال باش تخدم، لان سينو ما تخلصش في الاخر، اللي فيه الثمن كله وفيه كذا وفيه لا بروميير فاش شحال يعطوك والدوزيام كذا. اون فوا درتي لا ريونيون معاه وساليتي في هادشي، تدير لا ريونيون مع التوب مانجمنت. شكون هما التوب مانجمنت؟ التوب مانجمنت هما اصحاب القرار في هذيك المنظمه، يعني من بيده القرار، ماشي غير يمكن يكون شيف ديفيزيون ما عندوش حتى شي قرار، لكن اصحاب القرار تيتجمعوا معاه. هذوك اصحاب القرار هما اللي تدوز معاهم هادشي، عاوتاني تبريزونتي لهم لا ديمارش، تيعطيوك لا ميسيون ديالهم، تيعطيوك لي بوزوان وكذا مزيان. من بعد تقول لهم الله يجازيكم بخير، اعطوني الليسته ديال الناس اللي غادي نشوف. فمدير الموارد البشريه تعطيك واحد الليسته ديال واحد 3 الناس تشوفهم، مدير ديال هادي تعطيك، كل واحد تعطيك. وعاده داك لا ديريكسيون اللي غتكون فيها لا فورماسيون بزاف تعطيوك فيها الناس بزاف اللي غادي تشوف. وهادو تدير معاهم دي زونتروتيان انديفيدويل، يعني تجلس معاه، يمكن لا تشد لك الجلسه معاه ساعات، يمكن لا تشد لك ساعه لايف، يمكن لا تشد لك ساعه ونص على حساب مزيان. تدير معاهم ان اونتروتيان اللي تدوز معاهم داكشي اللي هما تيديروا، وتيقول لك هو شنو هو خصو، لان راه سمعتي الشاف ديالو شنو قال لك خصو هادو، لان دابا نزلتي بالنيفو، دابا الشاف قال لك هذا خصو كذا وخصو كذا خصو كذا، عطاك بعدا الحاجات ديال هاد الناس. لما تجلس معاهم تعطيك الحاجه ديالو هو نيت هو، وتعطيك الحاجه ديال الناس اللي معاه. تقول لك لا السيرفيس فلاني هاد شنو خصهم، سيرفيس فلاني هاد شنو خصهم ايتترا، وتعطيك بعض المرات بالاسماء مزيان. لا اله الا الله مزيان. واش غاديين معايا ولا غادي بوحدي لحد الان؟ انا معاك دكتور، انا معاك مزيان. اذا انا تنقيد في لي زونتروتيان معاهم. الان هما تيقول لك مثلا هذاك الشاف ديال السيرفيس تيقول لك الله يجازيك بخير، راه عندي واحد لي كادر دي زيليكتريسيان دي ميكانيسيان كذا، وبغيتهم يتفورموا، ولكن بغيتك تشوفهم. هادو اولا باش التكلفه ما تكونش طالعه ديال العمليه، تنديروا لهم سكون ابل دي فوكس جروب، بمعنى تنجي تنجمع واحد 3 ولا 4 ولا 5 ديال لي زيليكتريسيان، عاده ما تنكتبش 5 سي ماكسيموم، ممكن يجمع فقط 3 4، عاده ما تنفوتش 4 الا الحاله الاستثنائيه تنزيدوا لك الخمس.
تندير لهم ان سول اونتروتيان مع بعضهم. وطبعا فيه تنقيد فلان ها لي بوزوان ديالو، فلان ها لي بوزوان، فلان باش يشعروا بالانتماء. جيد. وتندير معاهم لي زونتروتيان. الان ساليت لي زونتروتيان، تنرجع للبيرو، تنجلس، تندير الخلاصه ديال داكشي كله. هذيك الخلاصه تنخرجها في واحد الطابلو، تنقول له ها شنو الناس باغيه. متفقين؟ وهذاك الطابلو تنصيفطو لهذاك لا بيرسون، حيت تيكون اون بيرسون اللي معاها تنخدم انا في المنظمه، ريسبونسابل فورماسيون ديالو مثلا. تنصيفط له هذاك الطابلو، تيفاليديه مع هذاك الكوميتي ديريكسيون الاول اللي شفت في لا فاز 1. تيصيفطو لكل واحد فيهم، كل واحد فيهم تيقول زيد نقص زيد نقص، تيشوف لابارتي ديالو زيد نقص زيد نقص، تيصيفطو لي الطابلو الاخراني. هاد لا فاز مهمه جدا باش غدا ما يقولكش علاش زدتي هذه ولا درتي هذه، راه هما اللي قالوا. الان في نفس الوقت تيديروا لي واحد الحاجه تنطلبها منهم، تيقولوا لي باش غادي نبداو، شنو هما اللي غنبداو مهمين، شنو هما الاولين المهمين اللي اقل اهميه الى اخره في الترتيب، باش حنا ملي تنجيو نصاوبوا لو بلون في الاخر تيكون داكشي مقاد مزيان. بعد تيبقى لا بلانيفيكاسيون دي زاكسيون، داكور، اي تيتفاليدا لو بلان، بعد تيمشي للاجهزه المختلفه. دونك هنا تنكون لانجينيري سالات. هنا غندوز معكم الان ان بروسيسوس دو فورماسيون من الاول ديالو حتى الاخر، وغتشوفوا باننا فين حنا من الواقع. كاين لو مومون بوليتيك، بمعنى تنشوفوا لوريونتاسيون حنا فين باغيين نمشيو. يعني هذه ممكن نطبقوها على مثلا المؤسسه ديال الرفق، ممكن نطبقوها على مؤسسه التعليم. شنو هي التوجه ديالنا؟ تنحطوا التوجه ديالنا مزيان، سو كون ابل لا كاليتي دوريونتاسيون، لان هنا نتكلم كاليتي. تنشوفوا واش داكشي اللي بغينا نديرو، هذا التوجه واش يتماشى مع السياسه العامه ديال الرفق ولا ما تيتماشاش، واش يتماشى مع السياسه اللي حنا تنديروها للموارد البشريه ديالنا ولا لا، واش هذا التوجه واش الناس قابلينه ولا ما باغيينوش. وتنشوفوا كذلك لي مويان اللي غنديروا بهم، واش هذا الشيء عنده تكلفته، وهاد التكلفه شنو هي وشحال، تنشوفوا ليفيسيونس، معناها باقل تكلفه ممكن. مزيان، انتقلنا من هذه المرحله نمشيو للمرحله الثانيه، تنديروا لانجينيري دو فورماسيون ديالنا اللي تكلمت عليها. حنا تنتكلموا على لا كاليتي دو كونسيبسيون، سي لا كونسيبسيون البلوره ديالنا ديال هذا الامر، التصور ديال كيف غادي نحطوا التصور. الان خدينا التوجه كيف غنحطوا هنا الجوده ديالو فيه لي زوبجيكتيف دو كومبيتونس، شنو هما الكفاءات اللي بغينا، شنو لا بوبولاسيون فورمي، شنو هما لي شوا دي موداليتي كومون اون فا فورمي، اي لي شوا دي موداليتي ديفالياسيون كيفاش غادي نقوموا. هادشي كله تيدار في الاول. بعد تنتقلوا للمرحله الثالثه، سي لا بروغراماسيون اي لا رياليزاسيون. لا بروغراماسيون اي لا رياليزاسيون اكزاكت. هنا سي سكون ابل لا كاليتي دانترفاس، لان هنا تنوليو اون فاس ديال هذوك اللي غيتعلموا. هنا سنتابعوا مجموعه من الاشياء. كاين لي زوبجيكتيف بيداغوجيك، لي زوبجيكتيف بيداغوجيك يعني شنو هو اللي بغينا، الاشياء اللي بغينا نوصلوا لها من خلال التكوين. لو كونتوني دابرونتيساج، المضمون. لا جيستيون دو طون، كيف غنرتبوا الوقت ما بين الانشغالات وما بين هذه. لا لوجيستيك، لان خص القاعات وتيخوص وبعد ما لي بوز كافي، وبعد هذه لوجيستيك مهمه، وداتا شو وغيرهم من الاشياء. هذوك اللي فورمي كيف غنستقبلوهم، كيف شكون هما، كيف غنوزعوهم ايتترا، اي لي زانيماتور. من بعد لا كونستركسيون دي كومبيتونس. الان هنا غنشوفوا واش داك لا ميزون نوف دارت مزيان ولا ما دارتش مزيان.
متفقين؟ سالينا دابا الناس مشاو يخدموا داكور رجعوا لبلاصتهم يخدموا لما رجعوا يخدموا غنلاحظوهم واش داكشي داز مزيان ولا لا واش لو ترانسفير داز مزيان ما بين التكوين وما بين الواقع ولا لا وبالتالي هنا اون فا اجير على بوكل واش خصنا نديرو مراجعه لا بوليتيك ديالنا واش خصنا نديرو المراجعه الانجينيري ما درناهاش مزيان اتسيتيرا عاده الا درنا خدمه مزيان هذه المراجعه هذه يعني تتكون خفيفه جدا لان الخدمه اللي دارت كلها بالقاعده ديالها دونك هذا الشيما اللي تيلخص هذه العمليه هنا بالنسبه لي كاليتيسيان الا كانوا دي كاليتيسيان معنا هنا فوزافي لا رو دو ديمين عجله ديمين وهنا غنترجموا داك لي 4 فاز بلانيفيي فير فيريفيي et agir donc préparer planifier réaliser exécuter vérifier contrôler agir corriger مزيان بلا ما ندخلوا في التفاصيل الان une politique de formation شوفوا مزيان فيها le court terme فيها le moyen terme وفيها le long terme بمعنى أنني le court terme عادة هو عام et c'est consolider l'existant معنى أنه داك الشيء اللي عندنا بغينا نثبتوه le moyen terme تمشيو فيه jusqu'à 3 ans accompagner et faciliter les changements تنهيئوا les changements شوية Le long terme, c'est de 3 الفوق jusqu'à 10 ans, c'est préparer l'avenir. هاد المدد اللي عطيتكم ديال 1 an, 3 ans, 3 à 10 ans يمكن لا تختلف من منظمة إلى أخرى. يمكن لو كور تيرم في واحد المنظمة هو 3 شهور. لو موين تيرم هو عام. لو لون تيرم هو 2 ans أو 3 ans. داكور؟ فالأمر تيختلف. منظمة الأخرى لكن تبقى consolider l'existant, accompagner, faciliter les changements et préparer l'avenir. Alors, à court terme, consolider l'existant, perfectionnement individuel, perfectionnement collectif et formation d'insertion. المهم هذا تفصيل بلا ما ندخلوا فيه الآن لأن ما عندناش الوقت. Quand on accompagne les changements, c'est pour développer les potentiels. C'est pour réussir un changement organisationnel, pour optimiser les flux promotionnels, pour former au métier, faciliter les projets individuels. Pour préparer l'avenir, lorsqu'il s'agit de changer la culture, يعني مثلا تجي خذوا مثال الآن السياش غالبيتكم ما عاشوش هذا الأمر لكن السياش عاش واحد الفترة ديال النهب والسرقة اللي تنظن كانت في الفترة ديال التسعينات وكان وصلت السمعة ديال السياش إلى الحضيض يعني ودخلوا في محاكمات وفي كذا والسرقة والنهب والسياش كبون كانت ماتت اش داروا ملي بغاو يرجعوها شدوا وقلبوا كل شيء ستادي قالوا الان لا كولتور ديالنا ها هي استراتيجيه ديالنا ها هي الان حنا ما غاديش نراهنوا على الناس الكبار حيت عارفين القصه ديالنا حنا نراهنوا على الشباب اللي هما صغار اللي عنده اقل من 18 عام 26 عام كذا هادو ما عارفينش القصه ديالنا ما عاشوهاش معنا فهما عارفين بالنسبه لهم حنا ماده خام جديده اذا غنشتغلوا عليهم غنعطيهم دي زافونتاج لي كارت فاسيل لو كونت ما يخلصوش عليه هذه اكسيسيبل هذه امكانيات كذا هذه امكانيات كذا الان مثلا لا كارت عندهم بونكير اللي سور 10 ans تعطوك على 10 سنين في حين ان الباكات الاخرى تعطوك على 3 سنين باش تنوفيلها بمعنى اخر انه غيروا الثقافه ديالهم داكور وغيروا كل السيستم ديالهم طبعا هذوك الناس اللي خدامين فيه طرف ماشي بحالاتو ولكن الطرف اللي باقي خصو الان ندربوه على هذه الثقافه الجديده خصو عقلو يتقلب ما يبقاش يفكر ليا بالشكل اللي كان تيفكر عليه من قبل ولا يشتغل بالشكل اللي كان تيشتغل من قبل هاي نقطه اساسيه بالتالي يعني داو توت ان بوليتيك توت ان ترافاي
دو فورماسيون داكومبانيومون باش ما نقولش غسيل الدماغ، وانما باش يعطيو هذاك البيرسونيل ديالهم لا كولتور جديده، الرؤيه الجديده، باش يولي عنده الخطاب اخر مختلف عن الخطاب اللي كان عليه. وطبعا هذا الشيء داروه على مدد اللي هي اقل من هذه المدد اللي عندكم هنا، ولكن نجحت. تري بيان. كنت تكلمت لكم على لو بوزوان اون فورماسيون، وتكلمت على لا نوسيون دو ليكار، الفارق ما بين ما هو مطلوب وما بين ما هو موجود. c'est-à-dire le requis ما هو مطلوب et l'acquis اللي هو موجود. هنا غادي نشوفوا لاكي اللي هو مطلوب، عفوا اللي هو عندك، ولو روكي اللي هو مطلوب. لو روكي هو اللي على مد اكس، يعني ناخذ لي كومبيتونس، عندي لي كومبيتونس من 1 ل 10. مثلا لا كومبيتونس 1 دوغري دو ميرتيز خصو يكون 4. عفوا نشوف هنا واش كاين شي اسئله او شي حاجه. هل هذا الجدول يعتمد على الجدول؟ شو المقصود بالسؤال هنا؟ ممكن الاخت تشرح لنا دغيا، ولا خلي السؤال في الاخير ان شاء الله نرجعوا له. المقصود الجدول السابق وليس هذا. المهم خليه ان شاء الله نسجلوا الاخر اللقاء ونجاوبوكم باش ما نقطعوش الخيط. اذا لا كومبيتونس 1 نيفو ميتريز سي 4، كومبيتونس 3 ما كاينش 2 سي نيفو ميتريز 3، كومبيتونس 4 سي 4، كومبيتونس 6 سي également 4، compétence 8 2، compétence 10 هي 3. هذا c'est ce qu'il faut. يعني هاد بومي. الان غنشوفوا هذاك السيد ولا هذيك السيده شنو عندهم. بالنسبه لا compétence 1 degré de maîtrise 3 il faut 4. بالنسبه ل 3 degré de maîtrise 1 alors qu'il faut 3. Pour le 4 et pour 6 niveau de maîtrise 2 alors qu'il faut 4. Pour la 8 niveau de maîtrise 1 il faut la 2, il faut 2. Pour la C10 niveau de maîtrise 2 alors qu'il faut 3. Et à deux colonnes c'est des écarts. Had les écarts. Mais en fait, quand on fait un bilan de compétences, c'est rouge à tableau. ملي تيخرج هاد لي زيكار، الناس اللي خدامين في لا دي اش اش تيقولوا واش اون فورماسيون معينه سيبلي واش ممكن تغطي لنا هذا النقص وباي نسبه، يعني واش ممكن تغطي 90% 95%، ام ان الفارق كبير جدا حتى بلا فورماسيون ما يمكنناش. الا كان الفارق كبير جدا وبلا فورماسيون ما يمكنناش، في هذه الحاله هذا الشخص غنحيدو وغندوه بلاصه واحده اخرى، وغنجيبو واحد اخر اللي هو لي كا ما يكونش عنده كبير، باش منين نديروا له لا فورماسيون يولي تقريبا مكان. دونك هنا تتبان لكم الاهميه ديال هذا الامر هذا. الان il y a une différence entre ce qu'on appelle besoin et envie. Le besoin هو داكشي اللي يخص، l'envie هي الرغبه ديالي انا. طيب عندنا 4 الحالات. كاين الحاله الاولى لو بوزوان كاين لكن لونفي ما كايناش، يعني ان لو بوزوان الناس محتاجين اون فورماسيون في اكسل لكن ils n'ont pas envie de se former الاكسل. هذه انا عشتها مثلا في الوقت ديال اللي كانوا بداو فيه لي زورديناتور قبل ما كانوا بالآلة الكاتبه، فلي سكرتير على سبيل المثال ملي شافوا لي زورديناتور تخلعوا، قال لك اسيدي كي دي اورديناتور دي خدمه زايده
انا دابا مهنيه منها، علاش غادي نمشي ما فيا ما ندرب، انا ما تنعرفش. فما بغاوش. طبعا مع الوقت تقبلوا الامر، لكن ما بغاوش. Il n'y a pas d'envie. Donc les spécialistes vont identifier le besoin, mais les personnes n'ont pas envie de se former. النتيجه ديالها ان لا فورماسيون ما تعطيش النتائج مزيانه. باش تعطيك النتائج مزيانه خصك يكون عندك الفهم ديال هذه الامور، وقبل ما تدير عمليه التكوين تبدا دير واحد العمليه ديال التحسيس. بمعنى هذيك السكرتير، وانا هادشي مارستو اشتغلت عليه، انه تجيب هذوك الجروب ديال لي سكرتير، وقبل ما دير له اولا انت تختار لهم واحد السيده اللي تكون الكفاءات ديالها معروفه وتكون محترمه من طرف الجميع ومقدره. هذا الامر الاول. نفس الشيء بالنسبه للاستاذه. ولما تجيبها تعطيها هي تبدا واحد الطرف ديال الوقت باش تقول له ها علاش من مصلحتكم انكم تعلموا، باش تقلب لهم داك، تولي عندهم داك لونفي، صديق تيخرجوا من نون اونفي با دونفي داكور ا لونفي دابروند، وعاد تبدا في البارتي تكنيك. Parfois, il n'y a pas le besoin, mais il y a l'envie. مثلا حنا خدامين في الاداره ما محتاجينش الانجليزيه، وتيجي تيلوحوا لنا اون فورماسيون اونجلي، شكون اللي بغى يشارك فيها. هذاك لونجلي ما نخدموش انا، il y a pas de besoin. Mais d'accord, au nom du droit à la formation, on va former الناس باش نحققوا البيجي. مزيان. Troisièmement, il n'y a ni besoin ni envie. ولكن بما اننا عندنا ان بيجي فورماسيون خصنا نحرقوا، لان الا ما حرقناش العام الجاي ما يعطوناش. دونك كل شيء غير تتكون جالس تنزل عليك فورماسيون في الكوميونيكاسيون، شنو ندير بها؟ فورماسيون في جيستيون بروجي، شنو ندير بها؟ ما عندي ما ندير بها. اخرها وهي المطلوبه سي لورسك لونفي rejoint le besoin, اما totalement ou partiellement. D'accord? Là, les conditions de réussite sont réunies. تبقى لي فقط يكون عندي le bon programme et le bon animateur et les bonnes conditions d'organisation. تمشي شويه بسرعه باش نحترموا شويه التوقيت ونعطيكم الوقت. تحفيز استاذ وتنميه رغبته لتكوين المستقبل. خليوه في السؤال في الاخير، انا نحاول نخلي لكم واحد الفتره باش. الوغ لي باثولوجي، كاين لا فورماسيون بونبون، سادير بحال حيت درتي هذه الخدمه مزيانه نصيفطوك فورماسيون. كاين الكاتالوج، عندنا كاتالوج تختار منه لا فورماسيون اللي بغيتي. او نون دو لا ديموكراسي كلشي خصو يدير لا فورماسيون، حيت دابا خصنا نحوقوا البيجي، وصلنا شهر اكتوبر وديسمبر خصنا نكونوا فضينا كلشي يمشي فورماسيون دغيا دغيا دغيا. داكور. لورجونس بانيك، يعني ما بقاش عندنا الوقت. فورماسيون سوليسيون ماجيك اللي تيقول لك انا الحل دائما هو لا فورماسيون. الحل دائما خصنا نعرفوا على ان لا فورماسيون ماشي هي الحل لكل المشاكل ديالنا. هي قد تكون حل، قد تكون جزء من الحل، لكن ليست هي الحل بألف واللام للمشاكل ديالنا. اي لا فورماسيون كي n'a jamais fait de mal à personne. يعني حنا صيفطنا كاع تكون في الالمانيه، يعني شنو اللي غيضرك فيها؟ ما كاين شي حاجه غتضر. Le processus de formation, qui fait les étapes: identification, analyse des besoins, étape 1, et élaboration du plan de formation. هادو هما l'ingénierie اللي شفنا، هادو تيداو مع l'ingénierie. من بعد la réalisation de la formation et l'évaluation et suivi. مزيان. Alors هنا ليدونتيفيكاسيون حنا دوينا عليها باش ما نعاودهاش، قلت لكم شرحت لكم فيها هذا الفائده. ملي تنصاوبوا لو بلان دو فورماسيون تنعتمدوا على واحد الدوكيمون تسمى لا فيش اف 2 تنعمروها، هذه رسميه وخصها تكون معمره بهذا الشكل. الا وقع فيها غلط ما تتقبلش البلان، سادي ونيت با رومبورسي، دونك تتعمر بهذا الشكل. داكور. من بعد on réalise la formation, d'accord. Alors, il y a des techniques d'animation, comme
عندنا با مال الاساتذه هنا راه تعرفوا هذا الشيء. ليفالياسيون يسير نديروا ليفالياسيون عاده ما تيدارش هاد لابارتي الرابعه ما تدارش، لكن هذا الضعف ديالنا هي خصها دار باش نعرفوا واش لا فورماسيون ادت نتائج ولا لا. سيغتان زونتربريز ولاو يديروا هذا. اوكي تري بيان. دونك هنا لا بارتي فورماسيون تسمحوا لي غادي ندير لا بارتي سوبرفيزيون ندير لكم فيها فقط واحد اون ولا دو بارتي، واحد 5 دقائق، ونخصوا الوقت اللي بقى للاسئله ديالكم. سمحوا لي مشيت بسرعه ولكن احتراما للتوقيت ولوقتكم باش نتلقوكم. بيان غنوريكم هذا الطابلو. تري بيان. الو هذا الطابلو اش يقول؟ تيقول تو سامبلومون بان لا جيستيون هي 4 الحوايج اللي تتشوفوا نتوما بالازرق: planifier, organiser, diriger et contrôler. La gestion هي هذه وما عمرها ما تبدل. Alors, planifier, c'est-à-dire déterminer à l'avance ce qui doit être fait, déterminer les échéances, déterminer les ressources nécessaires, les hommes et les femmes et les moyens, et les résultats attendus. Organiser, c'est tout mettre en place pour que les résultats attendus puissent être concrétisés. C'est-à-dire, نوظفوا كل ما يجب توظيفه باش نحصلوا على النتائج اللي حنا بغينا اللي كنا مبرمجين. D'accord? مزيان. Diriger, faire en sorte que les choses se fassent. بمعنى أنه خصك تتصرف أنت كمسؤول كقائد كيف تحرك الناس، كيف تموبيليزيهم، كيف تحفزهم، كيف باش الإنجازات داروا. ما تكفيش أن يكون النية طيبة، خصنا الإنجازات تكون كونترولي، سيتادير فيريفي بأن داك الشيء اللي درنا اللي وصلنا له اللي حققناه هو داك الشيء اللي خططنا ليه. هذا هو الكونترول. وبأي نسبة، وإلا ما درناش علاش؟ لأن يمكن يكون السبب منا، لكن بحال أحداث كورونا السبب بعض الحين قد يكون خارج عن إرادتك. مزيان. عندي واحد الطابلو غنوريه لكم هو هذا. لا جيستيون دو طون اي دي بريوريتي، لا ماتريس دايزنهاور، تنظن بأن شي وحدين فيكم ديجا شافوها، لكن مزيان نشوفوها. الوغ تنشوفوا لو طون من ناحية أولا، أو تنشوفوا لاكسيون عفوا، من ناحية أولا واش هي urgente ou non urgente، c'est-à-dire est-ce qu'elle est مستعجلة أو غير مستعجلة. وتنشوفوا ندوروا كذلك الأكسيون العمل est-ce qu'il est important ou non important. donc تنشوفوا العمل من زاويتين: زاوية واش هو مستعجل أم غير مستعجل، وهل هو مهم أو غير مهم أو أقل أهمية. إلا بغينا نقول تيخرج عندنا 4 ديال لي كادرون. الوغ لو كادرون نيميرو 1 اللي تنسميوه لو كادرون ديال الإنتاج، la productivité. طبعا c'est ce qui est important et ce qui est urgent. Et ce qui est urgent ne peut pas déléguer. Ce qui est d'abord, ce qui est d'abord. Alors, في الأزمات بحال اللي وقع مع كوفيد، les problèmes pressants اللي تيقولوا دابا et les projets à échéance serrée اللي هما مزوبين. كاين دوزيام طابلو اللي هو ce qui est important mais non urgent. هنا تنسميوها الجودة. On est في الكادرون ديال الجودة. هنا les activités stratégiques. On prépare l'avenir, d'accord, pour acquérir des compétences. عندنا ثالث اللي هو urgent mais non important. هنا هذا تنسميوه الخداع، أشياء اللي هي مستعجلة لكنها غير مهمة. وهناك ناس يعيشون في هذه الخانة ديال الخداع، داكور اتسيتيرا. كاين اللي تيعيط لك تليفون تيزيد لك اورجون جاوبني التليفون هذا، ملي تعيط له تقول الله خليك هذيك قضيه واش السبت ولا الحد، هذا هو اورجون عندك. اوكي. وبعض الاجتماعات اللي غير تضيع فيها الوقت وكذا. المربع الاخير اللي هو الضياع، لا بيرت، هذا لا هو اورجون ولا هو مهم. وهذا جيد. اذا كل واحد يمكن له يقول أنا فين تنشتغل في أي مربع. سؤال سريع جدا جاوبوني عليه:
بالنسبه لكم شكون اللي مهم، واش الموضوع الاول ولا الثاني؟ بسرعه بسرعه بسرعه. واش الاول ولا الثاني؟ واحد قال الاول، واحد قال الثاني، واحد الاول، واحد الثاني. مزيان، اذا شي الاول شي الثاني. طيب انتبهوا معايا مزيان، الله يجازيكم بخير. واعطيكم مثال باش نلخصوا هذا. من المهم العاجل اللي هو الموضوع الاول، مثال انا بغيت ننجح في امتحان عندي دابا ندوز، مثلا امتحان ديال بروموسيون ديال الترقيه، او امتحان ديال غنشد البيرمي، او امتحان ديال الى اخره. وعندي في الكادرون الثاني واحد الامر اخر، وهو انا بغيت نتعلم مهاره جديده. جو acquérir de nouvelles compétences. صحيح ان الامتحان تيبان لك دابا خصو يدوز، لكن من ناحيه استراتيجيه acquérir de nouvelles compétences اهم، لان هذيك يمكن لك تحصل بها اشياء اللي الان ما قادرش انت تحصل بها عليها. يمكن تحصل بها على دي بروموسيون، ممكن تحصل بها على خدمه وظيفه اخرى باجره اعلى، اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا. بالتالي لو كادرون 2 هو اللي خصنا نشتغلوا عليه بالدرجه الاولى اكثر من الكادرون. وهذا تيطلب واحد لورغانيزاسيون دو لا في، الحياه الانسان، اللي هي ماشي سهله، خاصه في البيئه ديالنا. ما عنديش وقت باش نديفلوبي بزاف، ولكن انا فقط بغيت نشير لهذا الامر. اوكي، دونك هنا سميتو اون ريزومي. pour manager une équipe il faut aimer les gens. هذوك اللي خدام معاك تبغيهم، et il faut s'intéresser à eux. خصهم يشعروا بانك تهتم بهم. Le vrai leader est celui qui grandit en faisant grandir les autres. يعني هذاك اللي تيبغي يكبر على حساب الاخرين c'est un mauvais leader. لكن le vrai leader هو اللي تيكبر وتيكبر مع الناس. يعني كنا تنكبروا. وجزاكم الله خيرا. هنا quelques références. داكور، واعود نخليو هذه مزيانه. الان السي الغزيل بقات 10 دقائق نخصوها للاسئله ديال الناس. طيب الاخوان اللي عنده شي سؤال ممكن يرفع لي ديالو باش نعطيه الميكرو باش يطرح السؤال، ونرجعوا ان شاء الله للاسئله الكتابيه. دونك كان السؤال ديال كيف يمكن تحفيز يعني استاذ وتنميه رغبته التكوين المستمر. طيب هذا السؤال انا نجاوبكم من خلال تجربتي الخاصه، تكون فقط تجربتي الخاصه، لان النظري فهادشي ما تنآمنش به بزاف. يعني انا كنت في ظروف في العمل اللي المفروض على ان الواحد يدخل يؤدي الواجب ويمشي بحاله، لانهم داروا كل شيء باش يحاولوا انهم ما بين قوسين يتكلفصوا عليه. لكنني انا لم اكن انظر للامور بهذا الشكل، بهذه الزاويه، رغم انني كنت عارفها وشعر بها وفاهمها. فانا كنت انظر لهذوك لي زيتيديون اللي عندي. هذوك لي زيتيديون لا ناقه لهم ولا جمال في الموضوع. وهذوك لي زيتيديون تيخصهم يتعلموا. طرحت على نفسي سؤال، شنو خصهم يتعلموا بالاضافه لذاك الماده اللي تنقريهم؟ شنو خصهم يتعلموا؟ انطلاقا من هذا الامر قلت اذا يحتاجون الى كذا والى كذا والى كذا، فانا لابد احتاج ان اطور المهارات ديالي والكفاءات ديالي في مجال كذا وفي مجال كذا وفي مجال كذا، وبدا اشتغل على هذا الامر. بمعنى انه اللي تيبغي ينمي الكفاءه ديالو خصو يتساءل في المكان اللي انا فيه، في الظروف اللي انا فيها،
في البيئة اللي أنا فيها ما هو المطلوب مني أن أقوم به. خلينا من ذاك المينيموم. احنا ماشي مع الناس ديال المينيموم، وانا مع لا ابدا. ان الله يحب من احدكم اذا عمل عملا ان يتقنه. احنا خصنا نقلبوا على الماكسيموم ونقربوا منه باش يكون الطموح ديالنا دائما الفوق. الوقت اللي تتولي تفكر بحال هكا وبهذه الطريقه وبهذا الاسلوب، فانت تتولي في واحد المساحه اللي هي اوسع بكثير من المساحه اللي كانوا بغاو هذوك الناس يحطوك فيها، وتتولي مرتاح نفسيا وفي العمل ديالك، وتتأديه مرتاح وبخير مع راسك، وتشعر بانك تؤدي واحد الرساله. فاذا الامر التكوين المستمر، ان الرغبه تناخذها من هذا المثال. هل فيه من سؤال اخر؟ نعطيو الكلمه للسي رضوان. ممكن تاكتيفي الميكرو ديك السي رضوان. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. تفضل. اشتقنا إليكم. أعتذر لغيابي عن حصتين سابقتين لظروف صحية. شكر الله لكم دكتور بنيس. نستمتع ونتمتع رفقتكم بجميل معلوماتكم وحسكم الطيب معنا. سؤالي ربما أنا طرحت السؤال على كيفية تحفيز الأساتذة على بالنسبة للتكوين المستمر. يعني في ظل هذا العزوف اللي كنلاحظوا عند الأساتذة والخمول والركون إلى يعني كما كنقولوا قسمة العيش والرضا بها والتقوقع كما قلت يا أستاذ، الإطار اللي حطوا رجل التعليم فيه في ظل هذا الواقع. يعني احنا ما نعموش نقولوا كاين واحد 80% اللي دخول هذا الواقع مع الوقت ومع الزمن ومع مشاغل الحياة دخول هذا. يعني كيف يمكن أن نستنهض الهمة هاد الناس هادو في ظل أنه راه داك كما قلتي بالنسبة للآيسبرغ راه 80% راه كاينة داك 80%. يعني بالتجربة ديالك أستاذ ديالي والتجربة ديالي أنا والخبرة ديالي راه كاينة داك 80%، وكاين طاقات كامنة في المدارس العمومية وفي المدارس الخاصة اللي يمكن دير العجب العجب. لهنايا كيبقى السؤال، واش انا بالنسبه لي انا الا كان التكوين، الا رجع التكوين المستمر بشكل يعني نظامي، يعني الا بغينا نقولوا نغيروا هذا النظام ديال الترقي اللي ماشي دابا فيه بالنظام الفرنسي ديال الترقي اوتوماتيكمون السريع والبطيء والمتوسط، الى نظام الترقي بالتعاقد ولا باغ كومبيتونس ولا باغ بروجي، يعني يمكن يكون حل للخروج للتعليم من هذه الأزمة اللي هو فيه. شكرا. وشكرا. شكرا سي رضوان. أنا أعتقد بأن فيه شيء يعني يفو فيغ دي كالكول. إلى عندي أن سيستم اللي هو منهار، التوقيع فيه لا يمكن أن يفيد. غادي ياخذ لك الجهد ديالك بزاف، ولي ريزولتا اوبتوني غادي يكونوا تري ماغر، إن لم يقل أقرب للزيرو. ما يبانوش، وخا يكونوا مهمين ولكن ما يبانوش. علاش؟ لأن الجسد ديال السيستم مهتري. دونك أنا أوليو أنني ندير لي زيفور ديالي في واحد الحاجة اللي غادي تريب واللي ما فيهاش الفائدة، تنشد هذاك لي فور ديالي تنقول فين غادي نديرو أحسن. Je veux développer mes compétences. Et donc, je développe mes compétences en dehors de ce système, لأن هذا السيستم هذا ما بقاش يعطيني. أنا مثلا في واحد الفترة من الفترات كان السيستم تعلمني وتعلمت أشياء. واحد الوقت ما بقاش السيستم يعلمني. لما ما بقاش يعلمني قلبت على جهة واحدة أخرى فين نتعلم. علاش؟ لأن ce n'est pas la peine d'investir sachant que l'investissement ديالك ما غاديش ينجح. أنا أعتقد بأن هذا النوع ديال التكوين اللي درتوه الآن في رفق مع السي الغزيل الله يجازيه بخير، هذا سي ان موان تري انتريسون بالنسبه لكم، لان ديروا واحد 5 ولا 10 ديال التكوينات بحال هكا، هذا غادي يعطيكم لوريزون ديالكم غادي يتحل. كاين شي وحدين منكم اللي مثلا كان لو دومين دي لا جيستيون دي ريسورس هيومان في الاول ان بو فاغ،
يعني كاين كذا كاين كذا ريكروتمون كاين هذا الادمينستراتيف مسائل كذا. لكن الان جو سوي سيغ بانه هذاك الرؤيه توسعات الان، ولات على الاقل ولات واضحه اكثر، ما بقاتش ذاك الضبابيه اللي كانت، اي بي ولات بلي بريسيز، هذه داخله هذه ما داخلاش، هذه كذا هذه ما كذاش. دونك الان ديجا بارابور سو دومين درت واحد الخطوه للامام ولات عندي une vision plus claire. Je peux après développer, je peux travailler sur le recrutement davantage, travailler sur la formation davantage, travailler sur ça, etc. La même chose avec d'autres domaines اللي ممكن نديروهم مع اساتذه واحد اخرين، مع ناس واحد اخرين اللي هما متخصصين في الميدان ديالهم، هذا غادي يعطيكم واحد الافاق واسعه. من بعد une fois que vous avez هاد la panoplie وتوسعات عندكم، vous aurez la possibilité كل واحد فيكم غادي يوجد نفسه في واحد المجال اكثر من مجال اخر. يعني انتم مثلا الان كنتوا ما بين نقولوا احنا au moyenne اللي كانوا autour de 60 personnes qui ont bénéficié de cette formation. هاد 60 personnes اللي كاينين يمكن يوجدوا واحد جوج ولا ثلاثه ولا خمسه اللي عندهم une fibre ressources humaines، يقول لك هاد لو دومين ماتير بلوس كو دوتر. ربما واحد اخرين لما يحضروا دي فورماسيون في دي دومين واحد اخرين يقول لك موا هاد لو دومين ماتير بلوس. اي سي سا، هذا هو اللي مطلوب، ماشي مطلوب كل شيء يمشي لنفس الدومين، لا. هذوك اللي غادي يقولوا بغينا الدومين دي ريسورس هيومان غيمشيو يقراو في الدومين دي ريسورس هيومان، يقراو دي ليف دي كذا دوكيومونتير، يشوفوا دي فيديو، يشوفوا كذا يشوفوا كذا، ومع الوقت تيديفلوبيو تولي عندهم واحد الوقت انهم الان تيقول لك انا يمكن لي نبدا نعطي في هذا الميدان. فانا هكا تنشوف، ما بقاش انسان في واحد السيستم اللي غادي يقتلو، ولما يخرج من السيستم فهمتيني ويمشي يقلب على راسو مجال اخر. والله اعلم. شكرا جزيلا دكتور.